قبل ما نبدأ في الجزء الجديد من القصة أنصحك تتفرج على الأجزاء اللي فاتت واللي هتظهر في القائمة اللي في الآي اللي فوق، وأحب أشكر كل الناس اللي بتدعمني بجد. ودي قائمة بالكومنتات اللي سبتوها لي في الجزء اللي فات، وشكرا جدا ليكم ويلا بينا. وإن أفضل حاجة في الوقت الحالي إنه يجمع المزيد من المعلومات، لكن المعلومات دي محتاجة قوة أكتر. هو بيتفاجئ جهاد بيخبط على الباب، هو بيروح جيهان بسرعة عشان يشوف مين، لأن شيون معاه المفتاح أصلا. هو بيكون مدير مزاد الهوية هو اللي كان بيخبط عليه وبيقول له مبروك إن أنت انتصرت في المعركة على كنيسة الأقنعة. هو بيعرفوا جيهان إن ده ولا حاجة أصلا، وبيسألوا أنت إيه اللي جابك هنا. هو بيعرفوا مدير مزاد الهوية إن هو فعلا عارف أنا جيت ليه، أنا جيت هنا عشان أعقد صفقة يا جيهان. هو بيقول له جيهان أنت أكيد جيت عشان أعمل لك الأدوات اللي أنت كنت عايزها صح. هو بيقول له مدير مزاد الهوية إن إحنا كنا مراقبينك في المعركة الأخيرة، وأكيد الصفقة ما كانتش عادلة أبدا، مجرد إن إحنا هنديك سيف العقل، وعشان كده أنا موجود النهاردة يا جيهان عشان أقدم لك عرضي. وإن هو إن إحنا هنديك تخفيض بنسبة 50% على أي حاجة تشتريها من مزاد الهوية لمدة سنة. إيه رأيك في ده يا جيهان؟ أكيد ده عرض أنت مش هتقدر ترفضه أبدا. هو بيقول له جيهان ده أكيد عرض رائع، وأكيد أنت مش هتمنع إن أنا أعيد شرائهم صح. هو بيكون مدير مزاد الهوية متفاجئ جدا من جملة إعادة الشراء. هو بيقول له مدير مزاد الهوية أكيد أنت هتشتري الحاجة وتبيعها وتكسب فرق السعر. الموضوع بالنسبة لنا مش هيكون سرقة، لكن الموضوع بالنسبة لنا هيكون عادي جدا قصاد الصفقة اللي إحنا هنعملها معاك. هو بيقول جيهان بينه وبين نفسه يلا كرامهم، يا ترى الموضوع أموالهم واصلة لغاية فين. هو بيبتدي جيهان يفكر في الصفقة بشكل جدي فعلا. هو بيقول له أكيد الموضوع ده هيخليني غني جدا، لكن مع ذلك أنا هرفض ده في الوقت الحالي. هو بيقول له مدير مزاد الهوية أنت متأكد إنك هتقول لا فعلا في الصفقة ديت. هو بيقاطعه جيهان بيقول له لكن مقابل ده أنا هعمل عرض ليه. هو بيقول له جيهان أنا هطلب منكم شوية حاجات، وقصاد كده هعمل لك اللي أنت عايزه. هو بيقول له جيهان مقابل إن أنت تنفذوا اللي أنا عايزه هعمل لكم الحاجة اللي أنتوا عايزينها بعد ما مهارة التصنيع بتاعتي المستوى يعلى. هو بيقول له مدير مزاد الهوية ما دام الحاجات اللي أنت هتطلبها دي إحنا هنقدر نعملها، هنعملها بشكل مباشر من غير نقاش. هو بيقول له جيهان الحاجات دي أصلا موجودة في مزاد الهوية، عشان كده أنتوا أكيد هتقدروا تجيبوها، وهي دي طلباتي. هو بيطلب منه جيهان مجموعة كبيرة جدا من أدوات السحر الزمني وأدوات السحر العقلي، وكمان أفضل الأدوات السحرية بالكامل وأفضل المهارات والكتب. هو بيكون مدير مزاد الهوية مصدوم جدا من كمية المعلومات اللي قاعد يقولها جيهان، وكمية الأدوات اللي هو طلبها، وكمان ما يكونش ليها أي عيوب، وكمان تكون مستواها من أحسن مستوى. وبيكون مدير مزاد الهوية معجب بتفكير جيهان، لأن بالشكل ده الأدوات دي هتكون مفيدة ليه جدا أكتر من إنه يكون غني. وبيقول له جيهان إيه رأيك في الاتفاق ده يكون الاتفاق الجديد بتاعنا. وبيقول له مدير مزاد الهوية إذا كان الموضوع بالشكل ده فإحنا موافقين بشكل كامل. وبيقول له جيهان ما تنساش إن الحاجات دي المفروض تكون أفضل حاجة في الهوية بالكامل. وبيقول له مدير مزاد الهوية وهو ماشي ما تقلقش كمان مش هيكون ليهم أي أعراض جانبية يا جيهان، وإن هو هيوصلوا الأدوات والمهارات والكتب دي كلها بأسرع وقت ممكن. وبيقول له ما تنساش يا جيهان أهم حاجة دلوقتي إنك تكون قوي وبسرعة. وبيكون جيهان واخد القرار إن هو يكون قوي بشكل سريع جدا على الأقل عشان يحمي نفسه. وبينتقل بينا المشهد بعدها لسيد الفوضى فان روي، وبيكون بيدردش مع حد بيقول له كل شيء يسري حسب الخطة، نحن المتوقع أن يسيطر اللاعب على كنيسة الأقنعة، ولكننا سوف قمنا بملء اتفاق مع مزاد الهوية. وبيرد عليه الشخص اللي مكتوب الباحث عن الحقيقة بما يكون غير متوقع، ولكنه كما خططنا عمل رائع يا هانس. زهرة الظلام بيقول له عمل جيد. وبيقول لهم عن صدره هي ان احنا الثلاثه فقط اللي موجودين في النادي، ايه رايكم لو ندعو اعضاء جدد، ايه رايكم فيها. وبيقول له الباحث عن الحقيقة اكيد ده هيكون موضوع جيد. وبيقول له زهرة الظلام انا لا امانع، ولكن هل تعتقد ان هناك شخص بنفس مستوانا. وبيقول له انصداره بالطبع لقد كنت اراقب بعض الاشخاص بشكل مسبق. وبيقول له زهرة الظلام اذا انا موافق، وهانس رد اذا سابدا في الامر. وبيقول له زهرة الظلام بالمناسبه انا افكر في العبث بشجره العالم. وبيساله هانس رد هل وجدتها. بيقول له زهرة الظلام نعم، ولكنه يفضل ان تجعل الانظار بعيده عنا في الوقت الحالي. وبيقول له هانس درو هي فين بالظبط. وبيرد عليه زهرة الظلام في كوريا، عشان كان عايزك تلغي النقابات اللي موجوده هناك عشاني. وبيقول له الباحث انا هحاول ان انا اعمل دوت. وبيقول له هانس درو جيد ساعطيك بعض الدعم حظا موفقا. وبيرد عليه زهرة الظلام نعم شكرا. وبيقول سيد الفوضى فان روي ان الموضوع هيكون مثير جدا. وبيقفل شاشه الكمبيوتر وبنشوف يا ترى ايه المؤامره اللي هيعملها بعد كده. وبينتقل بينا المشهد بعدها لشيون، وبنعرف انها لسه عايشه مع جيهان في بيته. وبيسال جيهان امه عن وضع شيون دلوقتي انها تقعد في بيته، وبتوافق. وبيشوف جيهان في امه انها من الهويه وعارفه كل حاجه، عشان كده العنوان اللي فوق راسها اتغير. وابتدى جيهان يعلم شيون العاب الكمبيوتر وكمان انها تعيش على الانترنت. وبيعرفنا جيهان ان شيون لازم تخرج من حياه الكآبه اللي هي فيها بسبب اللي حصل لعيلتها. وبتيجي لجيهان رساله بعدها من اصحاب مزاد الهويه بيقولوا له ان الحاجه بتاعته وصلت. وبيعرفنا جيهان انه قام بالاتفاق دوت عشان يكون اكثر قوه بسرعه. وبتعرفوا شيون ان هو في مستواه الحالي قوي جدا، لكن عشان ينجو من الهويه لازم مستواه يكون اقوى واقوى. وبيعرض لنا جيهان كتب المهارات اللي جات له من مزاد الهويه. وبيستخدم جيهان مهاره الملاحظه على عصا هيرمز، وبيكون تاثيراتها قويه جدا لدرجه انها بتكون حاجه اسطوريه للاخر. وبيلاحظ جيهان ان الادوات اللي مستواها عالي من الهويه بيكون حاجه عظيمه وما يقدرش ان اي حد يمتلكها. وبيعرفنا جيهان ان المهارات دي لو كانت معاه مع العصا دي كان يقدر يواجه كنيسه الاقناع بمنتهى السهوله. وبتعرفوا شيء ان كميه الطاقه
الذكيه اللي بتخرج من العصايه دي كبيره جدا. هو بيتعلم جيهان بعدها المهارات اللي اتخرجت من الكتب. هو بيظهر له اشعار تم اكتساب مهاره الاراده لتايجي، تم اكتساب التحكم بالفضاء لبيلتو، تم اكتساب قبضه الجنيه لجي، تم اكتساب قفزه الزمن لبنتون، تم اكتساب قوه الاستدعاء لديون، تم اكتساب التفوق العقلي لكيرون، تم اكتساب سحر التشريب لكيرنسون. هو بيظهر لجيهان اشعار تاني غريب اول مره يظهر له. هل تريد توحيد قوه يون ومهاره الاراده لتايجي؟ هل تريد الاستمرار؟ هو بيستغرب جيهان جدا من الاشعار ده لانه اول مره يظهر له. هو بيعرف شير ان هو دلوقتي ممكن يوحد الفنانين العسكريين دول، مش عارف ده ممكن يحصل اصلا في الطبيعي ولا لا. هو بتكون شير مصدومه ومستغربه جدا من الكلام دوت. هو بتقول له شويه هي مش متاكده اصلا ان الكلام ده ممكن حتى في الهوايه ولا لا. بيقول لها جيهان ما اعتقدش انها فكره سيئه. هو بيقرر جيهان انه ياخد المخاطره ديت، وشير بتحاول توقفه لان الموضوع فيه مخاطره كبيره جدا عليه. وبيبتدي جسم جيهان انها تخرج منه طاقه سحريه كبيره جدا. هو بيظهر له اشعار تم اكتساب مهاره يون هو وتايجي للاراده الغامضه. هو بيقول جيهان لشيون شفت الموضوع كان سهل ازاي. وبيظهر ان جيهان كان معتمد على قدرات جسد اللاعب. وبتقول له شيون ما اعتقدش انها كانت فكره كويسه اصلا. وبتعرفه شيون ان الافضل انه يبدا التدريب بيه عشان لو كان فيها اي مشاكل نعرف دلوقتي. او بينتقل بينا المشهد لغول محارب. او بيكون جيهان بيواجه منهم اتنين في نفس الوقت. او بيستخدم بعدها المهاره الجديده اللي دمجها. او بيقدر يتصدر السيوف الوحوش دي بايديه بس. او بيعرفنا جيهان ان هو دلوقتي يقدر يستخدم قوتين مختلفين في نفس الوقت. واعتقد ان ده التاثير الاساسي لقوه تايجي الاراده المزدوجه. او بيعرفنا جيهان ان هو دلوقتي بما انه يقدر يستخدم قدرتين مختلفتين في نفس هيطور من المستوى بشكل سريع جدا. او بيبان ان الوحوش مش قادره حتى انها تقاوم جيهان. او بيزقهم جيهان بعيد عنه بعد ما بيتصدى ليهم. او بيهاجمهم جيهان بالمهاره الجديده الممزوجه. والوحوش بيتم القضاء عليهم مش بتستحمل حتى هجوم واحد. وبيعرفنا جيهان ان الهجوم ده مختلف عن اي هجوم عادي هو استخدمه قبل كده. وبيحس جيهان ان في طاقات كبيره جدا جوه جسمه. او بيحاول جيهان انه يطبق فكره جديده جت في دماغه. او بتكون الفكره ديت ان هو يدمج ما بين القوتين بشكل كامل. او بيكون الانفجار دوت هو الانفجار الخاص بالخمس عناصر. او بيحصل انفجار كبير جدا بسبب دوت. او بيحس جيهان بالذهول من كميه القوه اللي بقت عنده دلوقتي. او بيحس جيهان ان المنع بتاعته رجعت بشكل سريع جدا بسبب التعويذه اللي هو اتعلمها. هو بيسال جيهان نفسه يا ترى هيقدر يوصل لمستويات عاليه زي الناس اللي بقالها الاف السنين في الهويه ولا لا. او بتعرفوا جيهان ان التعويذه اللي دمجها دي قويه جدا لدرجه انها حتى اقوى من تعويذه اليونون. او بيقرر جيهان انه يعلم شيون المهاره دي. او بتوافق شيون لانها عايزه تكون اقوى بشكل سريع برضه. هو بيظهر لجيهان اشعار تريد شيون ان تتعلم المهاره. هو بيظهر له اشعار تاني اذا كان هو موافق ولا لا انه يعلمها المهاره ديت. هو بيوافق جيهان فعلا انه يعلمها المهاره. هو بيكتسب جيهان مهاره جديده وهي التدريب والتعليم. هو بيظهر لجيهان اشعارات تانيه بالتفاصيل الخاصه بالمهاره بتاعه التعليم. وبيكون ان هو قادر يعلم كل المهارات الدفاعيه والهجوميه لاي حد في الاتحاد بتاعه. هو بيكون جيهان مذهول جدا من الوصف دوت. هو بيعرفنا جيهان ظهر بالنسبه للوقت الحقيقي في العالم الخارجي، لكن جوه عدى ازيد من 100 شهر بسبب كميه الوقت والفضاء الزمني اللي هو عمله. هو بيعرفنا جيهان ان هو طور من مهاراته بشكل كبير جدا. هو بيعرفنا جيهان انه بعد ما علم تسجيل الارادتين الخاصه لشيون قدرت دلوقتي انها تستخدم اللعب الاسود وكمان اللعب الازرق في نفس الوقت. وان شين دلوقتي محصنه بشكل كامل من السحر، وكمان هي قويه جدا في النزالات الفرديه. هو بيعرفنا جيهان رغم ان شيون ما بتمتلكش اي موهبه سحريه لانه قدر يعلمها برضه من خلال المهاره بتاعه التعلم بتاعته. هو بيعرفنا جيهان ان هو قدر يبتكر حركات هجوميه جديده وكمان تعويذ حركيه. هو بيعرفنا جيهان ان قوتها زادت جدا بعد ما كسبت القدرات الخاصه بجيهان. مش كده وبس، لا دي كمان العهد السحري اللي هو عمله معاه مش قادر ان هو يتاثر باي قوه هي جديده بتكتسبها. هو بيعرفنا جيهان ان قوه اللاعب كبيرة جدا بشكل رهيب لدرجة إن هي بتأثر بشكل مباشر على يوم ما تقدرش إنها تهرب منها إلا إذا قدرت إنها تهرب من المهارة المسمى بإرادة العالم. أو بسبب إن يو عندها مهارات قدرة اللاعب تقدر دلوقتي إنها تكتسب المهارات من الكتب، وبعد ما بتكتسبها من الكتب بتشاركها مع كل أفراد كلاس الأقنعة، وعشان كده هم أقوياء جدا دلوقتي. أو بيشوفوا جيهان إن هم في الوقت الحالي أقوى منه بشكل كبير جدا، لكن بسبب العقد اللي هو عمله معاه بتاع مهارة الإخضاع قادر إنه يسيطر عليها بشكل كامل. وبينتقل بينا المشهد بعدها لسوني اللي هو قاعد يهزم الوحوش في الزنزانة مع جيهان. وبيكون جيهان في نفس الوقت دوت بيتدرب على المهارة بتاعة التحريك الذهني. أو بيسألوا جيهان إمتى مستواك عالي بالمنظر ده لدرجة ان انت توصل للمستوى 102 في وقت قصير. وبيعرفوا سوني لان هو عنده موارد خاصه بالعشيره بتاعته عشان يقدر ان هو يزيد قوه في وقت معين، لكن الحاجات دي ليها شروط خاصه، وانه لازم يوصل لمستوى معين من القوه عشان يقدر يستخدمها ويزداد قوه. وبيكون جيهان زعلان جدا لان سوني قدر يوصل للمستوى ده بمنتهى السهوله، وان هو خد وقت كبير جدا اصلا عشان يوصل لعد المستوى 102. هو نلاحظ ان سوني اللي هو اللي متعصب بيقول له يا اخي حرام عليك، ده انت جيت في سنه واحده وعديت كل اللي انا عملته في سنين. هو بيساله سوني غير كده كتير وما بتعملش اي حاجه في الزنزانه، وبيقول له جيهان ان هو مجرد بس ما بيستخدم المهاره مستواه بيزيد، وده يكون نوع من انواع التدريب بالنسبه له. هو بيعرف سوني ان مهاره التحريك الذهني دي قويه جدا حتى بالنسبه للناس اللي موجوده في الهويه، عشان كده الافضل انه يعلي مستواه بسرعه. هو بيعرفوا جيهان ان الحاجات اللي خدها من الناس بتاعت مزاد الهويه عظيمه جدا لدرجه انها قويه جدا بشكل مثير. هو بيعرفوا سوني ان افضل مهاره حصل عليها لغايه دلوقتي هي مهاره تسجيل الارادتين. هو بيكون جيهان مصدوم لان المهاره دي فعلا عظيمه جدا. هو بيكون جيهان قلقان بسبب ان مزاد الهويه عمل كل حاجه طلبها جيهان. يا ترى ايه الحاجه اللي هيطلبها
يطلبها منه في المقابل. هو بيعرفوا سوني إن مستحيل يثق في أي حد بشكل مباشر في الهوية. هو بيسأل جيهان نفسه يا ترى غرفة الزعيم اللي أنا عملتها فعلا من ليفل 150. هو بيعرف سوني إن الموضوع مش سهل، لكن هو اللي كان ازداد قوة بشكل كبير. هو بيعرفوا سوني كمان إن حالاته قوية جدا بالنسبة لمستواه. هو بيخش سوني وجيهان بعدها لغرفة الزعيم، وبيكون سوني وجيهان مصدومين جدا من حجم التنين ومستواه. هو بيعرفوا جيهان إن دي أول مرة يعمل فيها زنزانة، وعشان كده الموضوع مختلف بالنسبة له. هو بيكون الزعيم نايم في الوقت الحالي وهم قاعدين يدردشوا مع بعض ولا كأنه زعيم أصلا. هو بيعرفنا جيهان إن هو اللي هيتولى أمر الزعيم، وسوني اللي هيفضل يتفرج عليه وبس. هو بيستخدم جيهان مهارة الملاحظة عليه، وبيعرض كل التفاصيل الخاصة بزعيم الزنزانة، واللي بيكون قوي جدا. وبيكون جيهان مسؤول جدا لأن الزعيم ده قادر إنه يستعمل التعويذة السحرية، زائد إن حالته قوية جدا. وبيقرر جيهان إن المعركة دي هتكون معركة ما بين اتنين من السحرة، وكمان هيستخدم تعويذة الطيران. وبيفعل جيهان التعويذ بتاعته، بتظهر له الإشعارات. الزمن الفعلي تم تسريعه بنسبة 2000% الثلاث دقائق القادمة. المقدرة الجسرية زادت بنسبة 500% الثلاث دقائق القادمة. الهجوم السحري زاد بنسبة 200% الثلاث دقائق القادمة. تم استعمال الدرع السحري المحسن. وبينطلق جيهان بسرعة ناحية الزعيم عشان يهزمه. وبيفتح الزعيم عينيه أول ما بيحس بقرب جيهان منه. وبنلاقي إن في كور تعويذ ظهرت حوالين الزعيم مرة واحدة، وبيكون جيهان مستغرب منهم جدا. وبنلاقي إن التعويذ دي بتهاجم جيهان بشكل تلقائي، اللي بيهاجموا برق واللي بيهاجموا بعاصفة رياح كمان، وفي منهم كمان اللي بيهاجموا بتعويذ ضوئية. وبيكون الهجوم الثلاثي ده قوي جدا بالنسبة لجيهان. هو بيقع جيهان من على الأرض، لكن الدرع السحري بيقدر يحميه بسبب كمية المنى اللي عنده. وبيكون جيهان حاسس بإثارة كبيرة جدا لو ما تعرضش بأي ضغط سحري من فترة. وبيستخدم بعدها جيهان تعويذة الطيران، وبيقدر إنه يتفادى كل الهجمات ديت ببراعة شديدة جدا. وبيستخدم تعويذة الرماح الضوئية، وبيهجم بيها بسرعة كبيرة جدا على التنين. وبيظهر إن التنين عنده هو كمان درع سحري بيحميه. وبيكون جيهان مذهول جدا لأن التنين قادر يستخدم التعويذ الدفاعية. وبنلاقي إن التنين بيحضر كمان في نفس الوقت تعويذة تانية، وبيقع جيهان على الأرض بسبب التعويذة ديت. وبتكون دي أثرت في جيهان إن تعويذة بتتحكم في الجاذبية بشكل كامل. وبيفعل جيهان المهارة الجديدة اللي اتعلمها بتاعة تسجيل متطورة للإرادتين. وبيبتدي جسم جيهان إنه يتفاعل مع طاقة كبيرة جدا، وبيقدر يبعد عن المجال الخاص بتعويذة الجاذبية. لكن الزعيم التنين مش بيسمي عليه، وبيفضل يهجم عليه بالهجمات الخاصة بالكور بتاعته. وبيعرفنا جيهان إن هو مذهول جدا إن التنين قادر يستخدم التعويذة الخاصة بالجاذبية. وبيفهمنا جيهان إن الكور دي هي مجرد تعويذة تلقائية التنين كان محضرها، وفي نفس الوقت بتديله وقت إنه يستخدم تعويذ دفاعية تانية أو هجومية عليه. وبيقرر جيهان بعدها إنه يغير الخطط بتاعته. وبيستخدم جيهان التعويذة بتاعة تحطيم السحر، وبينور المكان كله بسبب التعويذة اللي بيستخدمها جيهان. وبيتبدد فعلا الدرع الدفاعي الخاص بالتنين، وكمان بتتكسر الثلاث تعويذ اللي كان بيستخدمها التنين عشان يهجم على جيهان بشكل تلقائي. وبيقرر جيهان إن هو يحول الهجوم بالكامل من هجوم سحري لهجوم جسدي، لكن التنين بيحضر الهجوم ناري، وده بيكون من العنصر الخاصة بالتنانين بتاعته. وبيلاحظ جيهان إن هجوم أنفاس التنين ده هيكون قوي جدا، عشان كده بيستخدم جيهان بسرعة تعويذة الانتقال. وبيظهر فوق التنين، وبيقدر بالشكل ده إنه يتفادى الهجوم الناري بشكل كبير. وبيستخدم بسرعة قنبلة المنى الحلزونية، وبيهجم بيها على التنين. بصراحة الهجوم ده وحشني جدا. وبيلاحظ جيهان إن التنين اختفى من مكانه حرفيا، وبيكون جيهان مش عارف التنين اختفى فين حرفيا في الوقت الحالي. وبيسيب جيهان هجوم برق قوي جدا، وبيستخدم تعويذة الانتقال عشان يتفاداه. وبيظهر الناحية التانية بعيد عن هجوم البرق اللي صابه، وبيستخدم بعدها حالة الكشف. وبيكون متفاجئ جدا بسبب دوت، لأنه حرفيا بيلاقي إن التنين فوقيه من البداية، ومرة واحدة بيختفي التنين من فوق. وبيظهر على الأرض قدام جيهان، وبيفهم جيهان من دوت إن هو كمان قادر يستخدم الانتقال الآني. وبيحس جيهان إن التنين مستواه في السحر متقدم جدا. وبيسأله سوني إذا كان محتاج مساعدة ولا لا، وبيتعصب جيهان بسبب دوت. وبيقرر جيهان إن هو يستخدم 4 تعويذ في نفس الوقت، وهما بيكونوا الزمن والتسريع والتسريع والتسريع. وبيكون التنين حضر التعويذ اللي هتهاجم جيهان بشكل تلقائي. وبيكون جيهان في نفس اللحظة دي دمج ال4 تعويذ اللي هو استخدمه في تعويذة كبيرة جدا، وبتكون تسريع الوقت لا محدود. وبتطلق تعويذ الهجوم التلقائي هجومها على جيهان، بس بسبب تسريع الوقت هو بيكون أسرع من الهجوم نفسه، وبيقدر يتفاداه بسهولة. هو بيستخدم 5 تعويذات كمان في نفس الوقت، وهما بيكونوا التضخيم والتجميد والتمجير والقوة السحرية والتضخيم. أو بيدمجهم مع بعض عشان ينشئ تعويذة كبيرة جدا، وبتكون الرمح التلجي المتفجر. أو بينهي بيها جيهان بشكل مباشر وسريع جدا. وبيسيب الهجوم التنين، بيكون التنين متعرض لإصابة كبيرة جدا، وبيحصل انفجار كبير، وبتحول كل حاجة لتلج حرفيا. وبالشكل ده بيتهزم التنين، وبيكون جيهان أنهى الزلزال بشكل كامل. وبيظهر إعلان أشعار إن هو كسب نقاط خبرة كتيرة جدا، لكن جيهان بيكون متضايق لأن رغم كمية الخبرة اللي هو كسبها دي مستواه ما ارتفعش. وبيروح يجري يشوف الأدوات اللي وقعت من الوحش بعدها. وبيظهر لجيهان أشعار بعد استخدام مهارة الملاحظة، بيكون ده قرن تنين منخفض المستوى مكون سحري يستخدم في صنع العديد من الأدوات. وبيكون في كمان كتاب مهارات بيكون المجال الواقعي للمعارك الذاتية، وبيكون صنع مجال سحري يستخدم تعويذ سحرية بسيطة الهجمات اللي بتحصل بشكل تلقائي على جيهان. وبيكون جيهان متفاجئ وسعيد جدا بسبب الحاجات اللي وقعت من التنين. وبيكون جيهان فرحان انه يقدر يحصل على المهارة بتاعة المجالات السحرية. وبيقول له سوني الظاهر ان الحاجات اللي انت لقيتها المرة دي هتكون مفيدة
جدا بالنسبة لك. وبياخد جيهان كتاب المهارات وبيدي لسونيا القرن السحري، وبيعرض جيهان على سونيا ان هو يعلمه المهارات زي ما عمل مع شيون. لكن سونيا بيقول له هيفكر لان جده متحفظ جدا بالنسبة للمهارات الخارجية اللي بره العشيرة. وبيخرج جيهان وسونيا بعدها من الزنزانة في البيت الخاص بجيهان، وبيلاقي ان سيونج مستنيهم بره وبتقول لهم ايه اصطادتوا كويس النهارده ولا ايه الدنيا. وبيسأل جيهان هي بتعمل ايه هنا بالظبط، وبتعرفوا ان هي فرس بتصطادها له. وبتعرفوا كمان ان شيون ظابط لمكان وهمي عشان تتدرب فيه وسابتها. وبيعرف جيهان ان شيون هي اللي سمحت لها بالدخول. وبيكون سونيا اللي متضايق لانه مش عارف ايه اللي بيحصل من حواليه. وبتعرفوا سيونج انها مش حاجه كبيره المره دي، لكن هم على الاقل محتاجين يتكلموا في الجديد اللي هيحصل. وبتعرفوا سيونج ان هو دلوقتي تابع للنقابه بتاعتهم، وده بيحصل بشكل كبير مع ناس كتيره. وبتعرفوا سيونج ان هم ما يقدروش يخلوه فرد حقيقي بالنسبه للعشيره، وبسبب الهجومات اللي حصلت على جيهان هم ما يقدروش يحموه في الوقت الفعلي. وبسبب دوت هم عايزين يلغوا العقد اللي بينهم وبين جيهان ويعملوا عقد تاني. وبيسأل جيهان العقد التاني ده هيكون عباره عن ايه. وبتقول له سيونج بما ان دلوقتي كنيسة اقنعتك تصرفك فاللي احنا هنعمله ده هيكون اسمه تحالف. وبيعرفوا جيهان ان العقد الجديد والقديم مش هيكون فرق معاه في كتير. وبتعرفوا سيونج ان هو في الوقت الحالي مختلف عن زمان، عشان كده هيلغوا العقد القديم ويخلوه تحالف. وبيسأل سيونج اذا كان القرار ده هو قرار جده ولا لا. وبتعرفوا سيونج ان حصل اجتماع في العشيره عشان يقدروا يقرروا القرار دوت. وبيكون سونيا المتضايق جدا ان الموضوع ده حصل من غيره. وبيكون جيهان مستغرب ان في توتر ما بين سونيا وكمان سيونج. وسيونج بتتعصب على سونيا وبتقول له ان انت ما بتفكرش بشكل منطقي باي حاجه تخص جيهان لانه كان صاحب طفولتك، وان مش من الطبيعي ابدا ان العشيره تقوم بتحديات كبيره جدا عشان خاطر شخص واحد. هو بيتدخل جيهان ما بينهم وبيحاول ان هو يهدي الامور. وبتكون سيونج متفاجئه جدا ان جيهان بيحاول يهدي الامور رغم ان الامور دي مش في صالحه بالكامل. وبتكون سيونج حاسه ان جيهان كبر جدا وان هو نضج بشكل كبير. وبيعرفوا جيهان ان هو دايما بيحب يحسب الامور بشكل منطقي. وبتعرفوا سيونج ان في الوقت الحالي التحالف ده هيكون زي مصلحه متبادله ما بينهم. وبيعرفوا جيهان هل الموضوع ينتهي ان احنا بنوقع على شويه ورق وخلاص ولا ايه الدنيا بالظبط. وبتخرج سيونج عقد السحر من جيبها وبتقول له ان هي حضرت عقد السحر بالكامل. وبيعرض جيهان مهاره الملاحظه على العقد السحري، بيقول ان هو المستوى بتاعه من المستوى المقدس، وكمان بيستخدم قوة إلهية عشان يقدر يضمن ان الطرفين هيحافظوا عليه. وبيلاقي جيهان ان في قسم عن الحماية المشتركة ما بينهم. وبيعرفه جيهان ان هو مش هيجر كنيسة الأقنعة لأي حرب هو أو أي حاجة هيعملها. بتقول له سيونج احنا عارفين انك قوي لوحدك عشان كده الموضوع ده مش مهم بالنسبة لنا. وبيكون العقد السحري ده مشترك ما بينهم ان هم يتبادلوا الأدوات مع بعض وكمان يتعاونوا في أي قتالات خارجية. وبيبتدي جيهان ان هو يفكر هيعمل ايه دلوقتي في الوقت الحالي في العقد السحري دوت. وبتعرفوا سيونج ان العلاقة ما بينهم دلوقتي هتبقى علاقة رسمية بسبب التحالف دوت. وبيجرح جيهان نفسه بعدها. وبينزل الدم دوت على العقد السحري عشان يكون مفعل بعدها. وفعلا بيتفعل العقد السحري وبتحرق بعدها بشكل مباشر. وبتبتدي الاشارات تظهر لجيهان لقد تركت نقابة شيمبو، لقد عقدت تحالف مع نقابة تشيمبو، اعضاء نقابة العين يظهرون بخريطتك المصغرة. وبيكون جيهان مش عارف ان التحالف هيكون له الخواص ديت. وبيظهر لجيهان اشارات تانية. التحالف مع النقابة يبين ان اللاعب عبارة عن كيان مستقل، نموذج المنطقة الإدارية يتم تحديثه الآن. وبيكون جيهان مصدوم جدا من الاشارات اللي ظهرت. وبيقول له سوني ايه اللي بيحصل معاك بالظبط. وبيقول له جيهان مفيش اي حاجه غلط، لكن ظهرت لي اشعارات خلتني مذهول شويه. وبيظهر اشعار جديد لجيهان وبيكون حصل على قدره جديده جدا، ما بين ان هو حصل دلوقتي على مهاره فظيعه. وبيكون نموذج الاداره ده عباره عن لسه منطقة الدفاع الخاصة بجيهان. وبيقعد جيهان مع حاله عشان يفكر يا ترى المهارة دي عبارة عن ايه. وبيظهر لجيهان اشعار المجموعة مجموعة جيهان، الأعضاء 2، المبنى الرئيسي، المنشآت لا يوجد، الأموال رقم كبير جدا على أكبر من إن أراه والله العظيم يا جماعة، المهارات 40 غلم، المهمات القبض والبناء والترميم والهجوم والتحرك. وبيستغرب جيهان ان الموضوع ده هيشتغل بطريقة خاصة معينة. وبيحاول يضغط على زر البناء. وبيظهر له إشعار تم اختيار زر البناء، حاليا فقط منشآت تستطيع بناؤهما، إذا كنت تريد بناء المزيد من المباني فقم بتطوير إجراءات البناء. وبيعرف جيهان ان هو عشان يستخدم الموضوع دوت محتاج العمال. وبيقول يا ترى ايه هي المباني اللي اقدر ابنيها في الوقت الحالي. وبيعرف جيهان ان الحاجات اللي اتعلمها قبل كده هي نفس الحاجات اللي ممكن يبنيها. وبيشوف جيهان دلوقتي الزر بتاع التصنيع والاصلاح، وبيضغط بعدها على زر الاصلاح. وبيظهر لجيهان اشعارات كتيره جدا. بدل الاصلاح متانه المنشأ الحاليه 87%، يتم استخدام المنى للاصلاح. وبتبتدي تتفاعل المنى الخاصه بجسم جيهان. وبيظهر لجيهان اشعارات ان المتانه الخاصه بالمنشأ بتاعته عدد تزيد. وبيكون جيهان فرحان جدا انه قدر يستخدم المنى بتاعته عشان يزود من متانة المنشأ بتاعه. وبيحاول جيهان ان هو يجرب الزر بتاع الهجوم دلوقتي. وبيظهر اشعار لجيهان فلتختار عدو قريب لمهاجمته، وجيشك سيقوم بمهاجمة العدو المختار. وبيحس جيهان ان قدرته قلبت دلوقتي على قدرات استراتيجية في الالعاب. وبيفهم جيهان ان هو لو حدد عدو قام بان هو يهجم عليه بشكل تلقائي، الغلم هتهجم عليه بشكل تلقائي وهم مرخصين. وبيفكر جيهان يا ترى زر التحريك ده هو اخر بيعمل ايه. وبيظهر لجيهان اشعارات فلتقم باختيار بقعة لكي يتحرك لها جيوشك، الجيوش تنتظر الاوامر، ايضا يمكنك اعطاء جيوشك
يشرح تعليمات أخرى. هو بيفهم جيهان إن زي التحريك بيقدر يتحكم في جيوش وأماكنها، وعشان كده يتجاهل الموضوع في الوقت الحالي. هو بيقرر جيهان إن هو يقوي المنزل بتاعه، بيكون زر الإنشاء هو الحل. هو بيحس جيهان إن هو محتاج معدات كتيرة جدا وإنه يتعلم حاجات كتيرة، وعشان كده بيلجأ لمزاد الهوية. هو بيدور بعدها في ركن المعدات، هو بيشوف جيهان هو محتاج إيه عشان يعمل معدات للبناء، وبيشوف إن في كتب للمعدات للآلات السحرية. هو بيلاقي إن في واحد بيبيع الآلات الخاصة لتصنيع الغلم وكمان معدات لتصنيع المنشآت. هو بيبتدي جيهان إن هو يدور في المهارات ديت. هو بيكون جيهان مبسوط جدا إنه لقى مهارات كتير جدا خاصة بالتصنيع. هو بنشوف في المشهد اللي بعدها إن خدمة التوصيل الخاصة بمزاد الهوية وصلت بيت جيهان. هو بيكون جيهان اشترى كمية كبيرة جدا من كتب مهارات التصنيع. هو بيكون جيهان حاسس إن هو فلس من كتر اللي اشتراه. هو بيبتدي جيهان فعلا إن هو يتعلم المهارات دي كلها. هو بيظهر لجيهان إشعارات كتيرة جدا. وصفة منشأ تصنيع جرعة الماء تم تسجيله، وصفة زيادة القوى العضلية للتصنيع تم تسجيله. وبيكون جيهان اشترى 89 كتاب المرة دي، بيكونوا كلهم عبارة عن عدد الوصفات والمعدات والجرعات المختلفة. كمان يقدر يصنع منشآت من خلال الكتب ديت. هو بيصنع جيهان بعدها حاجز وهمي. هو بيكون الحاجز دوت مغطي منطقة البيت بالكامل. هو بيستخدم جيهان وضع التحكم الثلاثي. هو بيشوف جيهان قائمة البناء، واللي بتكون واحدة منهم منشأة تصنيع الغرم التلقائية. هو بيبتدي يظهر لجيهان شوية إشعارات: هذا سيقوم ببناء منشأة لتصنيع الغرم، لديك ما يكفي من المعدات، اختار مكانا لبدء المنشأة. هو بيبتدي جيهان يستعرض الأماكن اللي هيبتدي يبني فيها. هو بيسأل نفسه هل ممكن يبني تحت الأرض ولا لا. هو فعلا بيختار مكان تحت الأرض. هو تبتدي المنشأة دي فعلا إنها تتبني. يكفي من الغرم للعمل، هل تريد أن تستخدم الغرم لبناء المنشأة؟ هو بيوافق جيهان فعلا. الآن يتم بناء منشأة لتصنيع الغرم التلقائي، وقت الانتهاء بعد ساعة و45 دقيقة و45 ثانية. هو بيسمع جيهان صوت دوشة كبيرة جدا. هو بيظهر إن الغرم بتاعه ابتدوا إن هم يعملوا المنشأة ديت. هو بيكون جيهان مبهور جدا بقدرة اللاعب بتاعته. هو بيكون جيهان حاسس إن الوقت اللي هيتبني بيه المنشأ ده سريع جدا. هو بيحس جيهان إن الموارد اللي هو استخدمها ضعيفة جدا عشان يعمل منشأ زي ده. هو بيظهر له إشعار إذا كان عايز يستخدم المنى بتاعته عشان يسرع من البناء. هو بيظهر له إشعار هل تريد ضغط المزيد من المنى للمنشأ. هو بيوافق جيهان فعلا. هو بتبتدي تتنشط كل المنى اللي في جسمه. هو بيمتصها الغلم عشان يكونوا أسرع وأسرع. هو بيلبس جيهان الأدوات اللي بتزود المنى بتاعته بالاسترجاع بتاعها كمان. هو بيفعل المنى بتاعته بكل طاقتها. هو بيظهر له إشعار تم الانتهاء من المنشأ، الآن يمكنك تصنيع الغلم. هو بيستعرض جيهان المواصفات الخاصة بتصنيع الغرم التلقائي. وقت التصنيع ساعة واحدة. الوصف: منشأ تلقائي لصناعة الغرم مع معدات جيهان. قوى اللاعب مع مهارات التصنيع للغرم تقوم بإنشاء غرم معدل ومطور بطريقة تلقائية. هو بيكون جيهان مبهر جدا بسبب المنشأ دوت. هو بيكتشف جيهان إن هو ممكن يطور التصنيع بتاع الغرم التلقائي، وإن هو ممكن يعمل ده بسبب المعدات الأساسية بتاعته، وإن هو لما يطور المنشأ ممكن يزود السرعة الخاصة بتزويد الغرم. وكمش كده وبس، ده كمان لما الخبرة بتزيد ممكن نغير نوعية الغرم كمان. وبنعرف إن جيهان ممكن يصنع لغاية 6 منشآت كاملة بالظبط لتصنيع الغرم بسبب مستواه الحالي. وبنعرف إن هو كمان ممكن يستخدم الغرم دي عشان يوسع المنطقة بتاعته زيه زي اللاعب بالظبط. هو بيقرر جيهان إن هو يركز في الوقت الحالي على عدد الغرم. هو بيبني 4 منشآت لتصنيع الغرم التلقائي. هو بيبتدي إشعارات تظهر له: منشأ جديد، منشأ لتصنيع الغرم التلقائي. مش كده وبس، ده بيبني كمان منشأ لتصنيع المعدات الأساسية في المكان اللي باقي. هو بيظهر له إشعار: تم بناء منشأ جديد، المنشأ لتصنيع المعدات الأساسية. هو بالشكل ده منشأ لتصنيع المعدات الأساسية اللي من خلالها بيقدر إن هو يطور الغرم ويصنعهم من جديد. هو بيظهر لجيهان شوية إشعارات: وضعية جيهان لإدارة المنطقة قد بدأت، لديك منطقة تحت سلطتك، فقط الأوامر التي تنفذ على المنطقة التي تحت سلطتك، هل تريد دلوقتي منطقتك؟ هو بيوافق جيهان وبيدوس نعم. هو بيظهر الإشعار بتاع قوة كنيسة الأقنعة لأنها تحت سيطرة جيهان. وبيعرض جيهان كل الأعضاء والمباني والأموال والأدوات والمهارات بتاعتهم. وبيعرف جيهان إن هم عندهم 12 مبنى في المستوى المنخفض، وإن هم أغنياء جدا لدرجة إن هم معاهم 180 مليون الرقم. وبيعرفنا جيهان رغم كل اللي عندهم دوت إن هم برضه تحت سيطرة مليان. وبيعرف جيهان إن هو كمان ممكن يأمرهم بالهجوم، بس هو بيختار الأوامر الخاصة بالعلاقات الداخلية. وبيكون عنده 3 اختيارات: إنتاج معدات، زيادة قوة الأعضاء، وإنتاج مواد. في الوقت الحالي جيهان بيتجاهل كل الأوامر ديت لأنه بيفضل إنه يأمر الغلم على إنه يأمر البشر. هو بيقرر جيهان في الوقت الحالي إن هو يوسع المنطقة بتاعته. هو بيبتدي الغلم إن هم يتحركوا عشان ينفذوا تعلم جيهان. هو بيبتدي جيهان إن هو يحدد الأماكن بتاعتهم الخاصة بيهم. هو بيقرر يكون التوسع على بعد كيلومتر واحد بس من البيت بتاعه. هو بيقرر جيهان إن هو يبني حاجات جديدة. هو بيظهر له إشعار: منشأ جديد، منشأة التوسع. هو بيكون جيهان فرحان جدا إنه بالشكل ده ممكن يصنع لغاية مليون غلم أصلا. هو بتيجي جيهان عليه مرة واحدة وبتكون مفزوعة جدا من الصوت اللي هي سمعته. هو بيطلب منها جيهان إنها تهدى لأن مفيش أي مشاكل خالص. هو بتقول له إن هي اتوترت جدا لأن حست بموجة سحر كبيرة جدا. هو بيحكي لها جيهان عن القدرة اللي هو استخدمها وبسبب في الوقت الحالي، وبتقول له شنو بعرفني المرة الجاية. هو بيعرفنا جيهان إن هو دلوقتي حصل على 3 منشآت للتوسع. هو ممكن كمان يتوسع أكتر وأكتر، بس محتاج إن هو يطور التوسع نفسه. وفي الوقت الحالي هو عنده 5 منشآت لتصنيع الغلم ومنشأة واحدة لتصنيع المعدات. وبالحكم على الوقت الحالي فهو عنده نقص كبير جدا في المعدات. وبالشكل ده قرر جيهان إن هو يعمل نسبة 1 ل2، يعني معنى كده إن هو هيبني 6 منشآت لتصنيع الغلم و3 لتصنيع المعدات. وبالشكل ده ممكن يصنع غلم بشكل لا محدود. وبينتهي
وبينتقل بينا المشهد بعدها لسوني ورث عشيرة تشيمبو، أو يكون بيواجه وحش من وحوش الزنزانة والهواء، أو يكون بيستخدم مهاراته الجسدية وبارع جدا فيها، أو بتكون حركاته سلسة جدا وبيتفادى الوحش بمنتهى السهولة، وبيقدر يستخدم مهارة ضربة الرعد الخاصة بالعشيرة بتاعته عشان يقضي على الوحش بشكل نهائي. وبنعرف إن مستوى سوني في الوقت الحالي هو مستوى الروح، هو بيحاول الوحش إن هو يهاجمه لكن هو بيتفاداه ببراعة شديدة جدا، هو بيستخدم طاقته الداخلية وبيستخدم هجوم ساحق جدا، والوحش يا عيني بقى كفتة. هو بيجمع سوني اللي بعدها كل طاقته في إيده، وبيقضي على الوحش بشكل نهائي وبيقسمه نصين كمان. هو بتقول له سيونج ازاي ان انت بقيت تهزم الوحوش دي وكانها ولا حاجه، مش ملاحظ سوني ان انت بقيت اسرع من اللازم في الوقت الحالي. وبنفهم ان جوه عشيره تشيمبو في 20 واحد بس على مستوى الروح، وان الناس اللي وصلت لمستوى الروح في عمر سوني قليلين قوي. وبتعرفوا سوني ان مفيش ناس كتير قوي في مستواه بالنسبه لسنه، ومش فيش داعي لاي حاجه انه يستعجل. هو بيقول سوني الكلمه غريبه قوي، مش معنى ان انا مش بموت يا سونج. هو بتقول له سيونج شكلك كده عايز تصبح نصف حاكم صح؟ وبيعرفه سيونج ان هو لازم يكون نصف حاكم على الاقل عشان يقدر يعيش في الهوية بشكل امن. وبنعرف ان هو بيستغل ثغرة ان هو ما يقدرش يموت في الوقت الحالي عشان يعمل كل اللي هو عايزه. وبتعرفه سيونج ان اسلوب تفكيره مجنون جدا. وبيقول لها سيونج مفيش مشكلة بما ان جدي سعيد بالمنظر اللي انا بعمله. وبتقول له سيونج يا ترى جيهان عارف بالخطر اللي انت بتحط نفسك فيه؟ وبيتعصب سوني عليها جدا، وبيقول لها اياكي تقولي له اي حاجة فهمتي ولا لا؟ وبتغضب سيونج جدا وبتقول له ان انت مجنون. وبيمتص سوني اللي بعدها الوحش في الادوات بتاعته. بتعرفوا سيونج ان في واحد من نقابة دانيو جه عشان يشوفه، او بتعرفوا سيونج ان هم طلبوا منهم ان هم يستلفوا منهم سونيل، او بيتاكد عليه سيونج ان هم طلبوه هو بشكل مخصوص، او بتقولوا ان هم طلبوا بالتحديد استعارة ورث عشيرة تشيمبو بالكامل. وجد سونيل قال ان هو الامر عائد لسونيل بشكل كامل، او قال لها سونيل ان هو موافق وهيشوف الدنيا ماشيه ازاي معاهم، وقال لها اكيد هم هيدوني تعويضات قصاد الحاجه اللي هم يطلبوها مني. او بتقول له سيونج ده قرارك كنت حر فيه، لكن ما تضغطش على نفسك بشكل كبير جدا يا سونيل. وسونيل بيكون بيضغط على نفسه عشان يقدر يرفع من مستواه بشكل كامل لنصف حاكم. وبينتقل بينا المشهد بعدها للوجبه اللي بيعملها جيهان، وبتكون احصائياتها كبيره جدا بالنسبه لوجبه عاديه، لكن جيهان بيستخدم المهارات بتاعته عشان يقدر يزود الاحصائيات بشكل كامل. وبتقول شيرين لجيهان ايه رايك لو توسع المكان من حواليك؟ وبيقول لها جيهان قصدك ان انا اهاجم المؤسسات اللي موجوده حواليا؟ وبتقول له شيرين لو ده اللي انت هتعمله فانا مش هقف قدامك، بس مش ده اللي انا قصدي عليه. وبتقول له شيرين ان هو قصدها ان هو يتخلص من الشياطين والعفاريت اللي بينتجوا من الناس اللي حواليه. وبيقول لها جيهان انا عارف ان الشياطين لو فضلوا وسط طويله جدا على الارض ممكن ان هم يطوروا ذكاء عقلي. وبيعرفنا جيهان ان قتال الشياطين صعب جدا، ان هم كل ما قعدوا فتره اطول كل ما المشكله بتاعتهم زادت. وبتقول له شيرين ان هي ما عندهاش اي خبره في اداره منظمه، لكن هو دلوقتي زعيم منظمه بشكل كبير جدا وعشان كده لازم يقوم بكل الالتزامات بتاعته. وبتعرفوا شيرين ان لازم يرفع من مستوى الاداره بتاعه. وبيعرفنا جيهان ان المسؤوليات اللي بتتولد من خلال افكار الناس في الهويه اشياء بتطلق عليهم اسم العلجوم، اما بالنسبه لعشيره الشيمبو بتطلق عليهم اسم العبيد، وان الوحوش دي بتتحد مع بعض فيما بعد وبتتكون على هيئه شياطين، والشياطين دي بتطور ذكائها بنسبه عاليه جدا، وان الشياطين دي لو فضلت تتطور هتوصل لمستوى شيطان خارق، ولو فضلوا اكتر من كده هيفضلوا لمستوى قائد الشياطين، وده وضع سيء جدا. وبتساله شان هينظف المكان ازاي باستخدام الغولم ولا هيعمل ايه بالظبط؟ وبيعرفها جيهان ان هو لا هينظف الموضوع ده كله بنفسه. وبتعرفوا شان ان هي هتنضم ليه للمعركه ديت. وبيفهمنا جيهان ان المناطق الاوهام دي بتكون عباره عن ظلال الواقع نفسه، وان في مناطق الاوهام دي حاجات بتستعرف بالعلجوم او العجل. وبيبداوا ان هم بيخشوا معارك مع بعض، وبيبتدي ان هم كمان يلتهموا بعض بعد الهزيمه، وبسبب ان هم بيلتهموا بعض وبيندمجوا مع بعض بيتطوروا بشكل سريع جدا. وبتسال شين جيهان ايه رايك في التطور بتاع العلجوم اللي بيحصل دوت؟ وبنفهم ان العلجوم ده بيتكون من المشاعر السيئه الخاصه بالناس. وبيبتدي جيهان ان هو يحضر للتعويذات بتاعته، وبتكون شيء مصدومه جدا في جيهان لان هو دلوقتي في المستوى اللي يقدر يعمل السحر من غير ما حتى ينطق باي تعويذه. وبيقول لها جيهان ان مستواه كبير جدا وبالشكل ده يقدر يعمل تعويذ صامته، لكن هو واقف دلوقتي عند التعويذه الثنائيه الصامته. وبيهجم جيهان على الوحوش بشكل سريع جدا، وبيتصاب العلجوم بهجوم جيهان ضعيف جدا لدرجه ان جيهان بيقضي عليه بشكل مباشر. وبيبتدي العلجوم دوت ان هو يصد ادوات غريبه جدا، وجيهان بيستخدم الاداه دي باستخدام التحريك الذهني. وبيظهر له اشاره الحجر السحري البذيء، تشكيله كريستاليه من الافكار البذيئه. وبتقول له شيء ان الحاجات دي بيتم استخدامها في الكيمياء. وبيحس جيهان بالانزعاج من العلجوم موجود في كل حته وانه لازم ينضفه بشكل دوري. وبتقول له شيء كل اللي بيحصل ده بسبب ان انت ما بتقومش بواجباتك في المنطقه بتاعتك. وبيقول له جيهان الموضوع خد اكتر مما كنت متوقع عشان ننضف المنطقه اللي حوالين البيت. وبيكون جيهان متضايق لانه ما يقدرش يقوم بتسريع الوقت في المنطقه بالكامل، وان المنطقه دلوقتي بقى شكلها احسن بكتير من غير الشياطين ديت. وبتعرفوا شيء ان في منظمات كتيره جدا في الهويه، لكن عدد السكان قليلين قوي لان الهويه ما بتسمحش لعدد السكان اللي موجودين في الهويه انه يزيد. وبيسال جيهان معنى كلامك انا مش فاهم. وبتقول له شيء ان في احصائيه ان 1% بس من العالم يقدر ينتمي للهويه، لو ازيد من كده هتحصل مشاكل. وبتعرفوا شيء ان نسبه 1% دي لو زادت اي حد ممكن يموت بشكل عشوائي. وبيصدم جيهان جدا من الموضوع دوت. وبتقول له شيء ان احنا لو استخدمنا قوتنا في العالم الحقيقي وشوهناه جايه هتموتنا
بيوتنا بشكل مباشر. هو بيسألها جيهان ممكن توضحي أكتر، هو بتقول له شايف إن عدد السكان في أي بلد في الهوية لو زاد عن نسبة 1% يحصل تمحو بشكل عشوائي، والظاهرة دي بتعرف ظاهرة غير التطهير وإن الناس اللي هم اللي بيموتوا. وبالشكل ده بيفهم جيهان إن أي دولة عدد سكانها اللي بيخشوا في الهوية لو زادوا عن 1% من عدد السكان هتحصل ظاهرة إبادة جماعية بشكل عشوائي. وبيسأل جيهان ده معناه إن السكان الأكتر في أي دولة ليهم الأفضلية، وبتقول له شيئا أيوه عشان كده في منظمات كتيرة جدا حوالين العالم. وبالشكل ده بيفهم جيهان الحاجات الجديدة الخاصة بجاي. وبتعرفوا شيئا عشان السبب ده كنيسة الأقناع مش بتسيب أي حد ينضم ليها. وبيسألها جيهان صحيح كنيسة الأقناع عندها عدد من المليون تابع، وبتقول له شيئا أيوه هم عندهم عدد من المليون تابع لكن مش كلهم في الهوية وما يقدروش يضموهم بشكل كامل. وبيفهم جيهان إن القيود دي على الناس كلها بلا استثناء، بما إن كنيسة الأقناع عندها مليون تابع لكن عندها 4000 شخص بس شغالين في الهوية. وبتقول له شيئا أنت مستحيل تكسر القواعد دي إذا كنت قوي جدا زي ملك الحريم. وبيسألها جيهان قصدك ملك الحريم اللي كان بيحميني قبل كده؟ وبتقول له شيئا أيوه هو قوي كفاية عشان يتجاهل القواعد الخاصة بجاي عشان كده لقبوه بالسامي. وبيستغرب جيهان جدا من لقب السامي اللي حصل عند ملك الحريم. وبتقول له شيئا إن هو قوي جدا لكن هو ما بيحبش يتدخل في أمور الأرض. وبيقول لها جيهان أكيد ملك الحريم عنده أسرار كتيرة جدا عشان كده ما بيحبش يتدخل في مواضيع حد. وبيظهر إشعار لجيهان تم اكتشاف تعطش للدماء، وبيحس جيهان إن في حد مستهدفه وعشان كده بيستخدم بسرعة الدرع السحري. وبيفعل كمان حالة الكشف عشان يشوف الأعداء بتوعه فين. وبتقول له شيئا ما أعتقدش إن إحنا محتاجين نعرف حتى هم فين لأن هم قدامنا مباشرة. وبيكون في واحد قدامهم شكله غريب جدا. وبيقول لها جيهان ده شيطان في المستوى 56. وبتكون شيئا مصدومة جدا لأن الشياطين ما بتظهرش في المنطقة بتاعتهم، وده لأن المكان اللي هم فيه ناس كتير قوي في الهواء فما بتسمحش أصلا لعقولهم إن هم يندمجوا مع بعض عشان يعملوا شياطين. وبتقول شيئا لجيهان كل ده حصل عشان أنت ما بتنضفش المنطقة بشكل منتظم، وبيكون الشيطان ده لسه ما طورش عقله بشكل كامل. وبتقول له شيئا شكله اتكون بشكل حديث وعشان كده لازم نقضي عليه بسرعة. وبتعرفوا شيئا إن الشيطان ده لو فضل كده يتطور ذكاء عقلي بشكل كبير جدا ويبقى أقوى من البشر، وإن هم بيتجمعوا مع بعض ويعملوا زي عشش عشان يقدروا يخططوا زي البشر بشكل سريع. هو بيستخدم جيهان التريك الذهني عشان يقدر يكتفه بسرعة. هو بيقول إن هو مش هيسيبهم يسربوا المنطقة بتاعته ولسه الشيطان بيحضر للهجوم بتاعه، وجيهان دمره بالكامل باستخدام التحريك الذهني من غير حتى ما يهجم عليه. وبيعرفنا جيهان إن هو لازم ينظف المنطقة بشكل سريع جدا من حلاق. وبتقول له شيئا خد بالك لأن الشياطين بتاعتي عناصر مفيدة جدا. هو بيقرر جيهان إن هو يحرق الجثة بشكل كامل. وبيظهر إشعار تاني من حالة الكشف. وبتسأله شيئا هو في إيه بالظبط. وبيقول لها فاكرة لما أنت قلت لي لازم أنظف أكتر؟ فبتقول له أيوه. وبيقول لها حالة الكشف قالت لي إن في كتير قوي من الشياطين وإن في 4 في المنطقة اللي إحنا فيها. وبتقول له شيئا مستحيل تكون الشياطين بتتشكل بالسرعة دي. وبيهجم عليهم وحش بشكل سريع جدا لكن الدرع بتاع جيهان بيتصدى ليه. وبيكون جيهان مصدوم من شكل الوحش الغريب جدا. وبيفضل الوحش يهجم على جيهان وشيون لكن الدرع الخاص بجيهان بيحميهم لأن هو المنع بتاع جيهان كبيرة جدا. وجيهان بيحس إن شكل الوحش مستفز قوي، وده لأن الهجوم بتاعه مش بيسبب أي ضرر لكن هو مزعج جدا. وبيلاقي إن في 2 كمان ظهروا وراه، وبيظهر إن الاتنين دول كمان ناس من الشياطين. والظاهر إن الموضوع اتطور جامد لدرجة إن الشياطين بقت تظهر على شكل تليفون. إيه دوت؟ وجيهان بيسأل شيون يا ترى كل اللي بيحصل ده غلطتي عشان ما نضفتش المنطقة برضه؟ وبتقول له شيون ما أعتقدش دوت. وبيتخرج جيهان الأدوات بتاعته وشيون كمان بتفعل طاقتها. وبيكون جيهان جاب أسره من الوحش المستفز دوت وبيقسموا الأعداء ما بينهم. وشيون بتهجم على الوحش العنكبوت بقوة كبيرة جدا وبسرعة رهيبة لدرجة إنها بتقضي عليها بهجوم واحد. أما جيهان بيستخدم التحريك الذهني عشان يقدر يثبت الوحش مكانه. وبيقدر كمان إنه يقضي على الوحش بشكل مباشر باستخدام التحريك الذهني. وبيظهر إن الوحش ضعيف جدا أو إن جيهان بقى وصل لمستوى فظيع. وبيهجم على جيهان الشيطان التالت بتاع وزة نار من بقه. وبيكون جيهان غضبان جدا من الشيطان اللي ظهر له وبيهجم عليه. ومن كتر قوة جيهان بيتقسم الوحش نصين حرفيا وبتقع جثته على الأرض ميت فورا. وفي الناحية التانية بتكون شيهان خلصت على التليفون وقدرت إنها تدمره تماما. ده بيكون الوحش العنكبوت وكمان التليفون اتكلوا على الله. وبتقول شيهان لجيهان من الأفضل إن إحنا نحتفظ بالشياطين ديت وده عشان ندرس الأجسام بتاعتهم. وبيوافق جيهان لكن بيقول لها إن أهم حاجة دلوقتي نفهم إيه اللي بيحصل بالظبط. وبينتقل بينا المشهد بعدها لفوق بيت جيهان. وبيكون جيهان قاعد يرص في حديد. وبيعرفنا جيهان إن ده تيتانيوم وده أخف وأصلب من الفلوس بكتير قوي. وبتعرفوا جيهان إيه الفايدة بتاعته ده مش بيحتفظ بأي طاقة سحرية جواه. وبيعرفوا جيهان إن كل حاجة لها فوائدها وتصبر بس. وبيستخدم جيهان مهارة التصنيع على الحديد وبيبني جهاز شكله غريب قوي. وبيكون جيهان عمل برج استشعار سحري كبير جدا وبيقدر يستشعر أماكن الشياطين على بعد 10 كيلومتر منه. وبتظهر خريطة بعدها قدام جيهان. وبيكون جيهان مصدوم من كمية العلجوم وكمان الشياطين اللي موجودة. وبيأمر الرادار إن هو يستشعر الشياطين بس. وتكون المساحة اللي استشعرها كيلو بس بعيد عن البيت. وبتقول له جيهان الظاهر إن في 89 شيطان حوالين البيت. وبيكون جيهان مستغرب جدا إنه نضف المنطقة من شوية. وبتقول له جيهان فعلا دي حاجة غريبة جدا. وبتعرفنا جيهان إن الشيطان عشان يكون شيطان العلجوم بيفضلوا ياكلوا ببعض لمدة سنة على الأقل. وبيقول لها جيهان طبقا للإحصائيات إن إحنا المفروض ننضف 10000 شيطان كل سنة. وبتعرفوا جيهان ممكن يكون عشان هو ما نضفش قبل كده كانوا بيتكاثروا في أماكن عمياء. وبيسأل جيهان مش حاجة غريبة إن هم يكون في معاهم كتير جدا. وبتعرفوا جيهان إنه كلامه صحيح. وبيعرض جيهان المهارة بتاعت إدارة المنطقة. وبيقرر جيهان إن هو
يصطاد كل الشياطين ديت. هو بيستدعي كل الغنم الموجودين عنده. هو بيقرر جيهان ان هو ينظف 2 كيلو متر حوالين المكان بتاعه، وهو دي المنطقه بتاعته اصلا. هو بيتعرفوا شيء ان الغنم بتاعه المفروض يكونوا كافيين جدا عشان يتعاملوا معاه. هو بيفكر جيهان بما ان الشياطين عباره عن معدات، فهو بيفتكر ان هو لازم يشتري مهارات شيطانيه. هو بيعرفنا جيهان بما ان المسروقات بتاعت العلجون دي زادت جدا، فعدد الشياطين برضه زاد. هو بيفكر جيهان بعدها ان هو يزور نقابه تشيمبو. هو بيتعرفوا شيء ان هي لسه ما اتحكمتش في قواها بشكل كويس، وعشان كده بيقرر جيهان ان هو يروح لوحده. هو بينتقل بينا المشهد بعدها لجيهان وهو طاير فوق المدينه. هو بيكون شايف ان مسرور العلجون مالي المدينه بالكامل. هو بيكون جيهان حاسس ان الموضوع مقزز جدا عشان هم كتير قوي. هو بيلاحظ جيهان ان المسروقات دي بتهاجم في بعض، وان الاقوى فيهم بيلتهم الاضعف منه. هو كان خلاص جاب اخره من المنظر اللي هو شايفه، الله يكون في عونه كده. هو بيحس جيهان ان الموضوع في حاجه غلط اكتر واكتر، لان هم امبارح ما كانوش بالعدد ده اصلا. هو بيحس جيهان ان كل ده حصل بسبب المصادفه ان هو فضل ينظف في المكان. هو بيوصل جيهان بعدها على شيرة تشيمبو. هو بيلاقي ان هم كمان بيواجهوا الوحوش ديت. هو بيلاقي واحد منهم في المستوى 76 واللي بيكون مينج هو. هو بيشرح لنا جيهان ده استاذ الفيزياء بتاعه بيكون موجود في المدرسه عشان يحمي سونيين. هو بيكون الاستاذ ده قوي جدا في العناصر بتاعته، عشان كده بيهاجم الوحوش بشكل جماعي. والوحش التاني كمان قوي، بيقضي على العلجون بسهوله. هو بيهجم كمان بعنصر النار عليهم. هو بيقدروا ان هم يهزموا المخلوقات دي بسهوله، لكن عددها بيكون كبير جدا. لكن اعضاء عشيره تشيمبو بيكونوا اقوياء وبيواجهوا الوحوش دي كلها، حتى انهم بيستخدموا نوع من انواع الحواجز. والحاجز ده بيتم استخدامه عشان يحجزوا الوحوش كلها في مكان واحد. هو بيعرفنا جيهان رغم ان عشيره تشيمبو مش بتكون من ال10 الاقوياء في المنظمات، لكن هي منظمه قويه جدا. هو بينزل جيهان عشان يتكلم مع اعضاء العشيره. هو بيفعل كمان اجرام الحمايه، ودي بتكون المره اللي كسبها من التنين. هو تبتدي الاجرام دي انها تطلع تعويذات برق قويه جدا. هو بيتكلم جيهان مع العضو دوت وبيساله على سونيا فين بالظبط، وبتكون الاجرام بعد تدمر الوحوش بشكل تلقائي. هو بيساله سونيا ايه اللي بيحصل في المدينه بالظبط، وليه الوحوش دي ظهرت كلها مره واحده. هو بيعرفوا ان هم بيحاولوا يعالجوا الموضوع دوت، لكن مش عارفين ايه السبب. هو بيقول له جيهان ان هو ممكن يساعدهم. هو بيقول له عضو النقابه المفروض ان احنا نناقش الموضوع ده مع سيد النقابه الاول. هو بيلغي جيهان تفعيل اجرام الحمايه. هو بيتوجه هو وعضو النقابه لجوه النقابه. هو بيحس ان اعضاء النقابه موجودين تحت ضغط كبير جدا. وبيحس جيهان ان كلهم مشغولين جدا بسبب الوحوش والشياطين. وسط كل ده حد بينده على جيهان. هو بتساله سيونج انت اكيد جيت عشان تعرف ايه اللي بيحصل بالظبط، وبتكون سيونج مجاهده جدا. هو بيعرفها جيهان ان الموضوع خارج عن السيطره في الشوارع. هو بتساله سيونج ايه اللي بيحصل في منطقتك بالظبط. بيقول لها جيهان ان هو خلى الغرم يتولوا المنطقه بالكامل. هو بيشرح سيونج ما مارستش الالعاب قبل كده، عشان كده مش فاهم هو بيعمل ايه. وبيشرح لها ان الغرم عندهم ان هم قاعدين يدوروا في المنطقه، واي وحش بيلاقوه بيهزموه اوتوماتيك. هو بتقترح سيونج ان في المستقبل لازم يمرنوا مسروقات زي دي. هو بيسالها جيهان ايه اللي بيحصل دلوقتي في الوقت الحالي. هو تعرفوا سيونج ان هي اصلا كانت عايزه تتكلم معاه، بس الافضل ان احنا نتكلم جوه. هو بيدخل جيهان معاه لمكان ما دخلوش قبل كده في العشيره. هو بيقول لها جيهان المكان كبير قوي وانا ما لاحظتش ده قبل كده. بتقول له ان المكان ده امن ومحدش دخله قبل كده اصلا. هو بيسالها جيهان ايه اللي جد طيب عشان اقدر اخش المكان دوت. هو بتعرفوا سيونج ان حاجه مهمه لدرجه ان ما فيش اي عضو في العشيره ينفع يسمعه. هو بتخش سيونج بجيهان لفضاء محمي مخصوص. هو بنفهم ان الفضاء ده مخصوص جدا لدرجه انه بيحجز كل التعاويذ السحريه. هو بتعرفوا سيونج ان حتى لو في حد فاق القوه مستحيل يقدر يتسلل للمكان دوت. وبيكون جيهان حاسس ان الموضوع خطير جدا. هو بتعرفوا سيونج ان في ناس اقوياء جدا في الهويه لدرجه ان اعمارهم عدت ال1000 سنه. هو بيكون جيهان معجب بالمكان جدا لدرجه انه بيحب يبني واحد زيه. هو بتقول له سيونج دي واد الجد عشان تعرف المشكله الحقيقيه. هو بتقول مخلوقات العلجون بقت موجوده في كل مكان وبيندمجوا بشكل سريع جدا، وعشان كده في شياطين كتيره جدا في المنطقه. هو بيعرفها جيهان ان هو شاف ده وهو جاي في الطريق. وبتعرفه سيونج ان اللي بيحصل ده مش بيحصل في المربع اللي هم فيه بس، بل في الدوله كلها. هو بتقول له سيونج ان مفيش حد عارف ايه اللي بيحصل في الوقت الحالي، لكن احنا بنحاول نعرف السبب. هو بيكون جيهان متفاجئ لان عشيره زي تشيمبو مش عارفه ايه اللي بيحصل. هو بيسالها جيهان اذا كانت عايزه ينظف المنطقه ويساعدهم ولا لا. وبتقول له ده حاجه رائعه جدا، لكن مش ده اللي انا عايزاك فيه دلوقتي يا جيهان. هو بتقول له اسمعني كويس يا جيهان، عشان كل اللي هقوله لك ده هو حاجه خطيره جدا. والحاجه الخطيره دي ان انا عايزاك تلاقي سونيا حالا وفورا. هو بينتقل بينا المشهد بعدها لسيد الفوضى فان روي. هو بيقول كلمه مرعبه جدا لانه معجب بقدرات الملك مون. هو بيقول فان روي ما كانش مستاهل ان احنا نحوط المدينه بالوحوش رغم الحراس اللي موجوده فيها، لكن بمساعده الملك مون الموضوع بقى سهل جدا. هو بيكون فان روي سعيد جدا بسبب ان خطته ماشيه تمام. هو بيكون ارواح الوحوش اللي هو قاعد يستدعيها اتمنى انها تموت وتكون في الم فظيع جدا، اما هو بيكون مش فارقه معاه وقاعد يستدعي الارواح الانتقاميه دي بشكل كبير جدا وسريع. هو بيتم فعلا استدعاء عدد كبير جدا من الوحوش دي، ودايره الاستدعاء دي بتستدعي عدد كبير جدا من الوحوش. هو بيأمرهم فان روي ان هم يدمروا كل حاجه وما يسيبوش اي حاجه غير لما يدمروها. وبيطلقهم فان روي المدينة عشان يدمروا كل حاجة. في فان روي إن هو ينشط التعويذة بكل قوتها، وبتنطلق فعلا الوحوش دي على المدينة عشان تدمرها. هو بيكون فان روي قاعد يضحك جدا، ولغاية دلوقتي مش عارفين المؤامرة بتاعته واصلة لغاية فين بالظبط. أو بتكون دايرة الاستدعاء قاعدة تستدعي الوحوش وتبعتها للمدينة. وبينتقل بينا المشهد بعدها لجيهان وهو طاير في السماء، وبيسأل نفسه يا ترى إيه سبب اختفاء سونيا. وبيرجع بينا المشهد لسونج وهي بتقول له إن نقابة دان هو هي اللي استدعته ووعدته بجايزة كبيرة. وبيكون جيهان مستغرب ليه سونيا اللي عمل كده. هو ممكن يكون ورث عشيرة
تشيمبو فعلا لكن هو مش قوي. هو بتعرفوا سيونج ان الموضوع معقد جدا، وده اللي خلى سونيل يوافق على اللي بيحصل دلوقتي، ان الموضوع ان هي مش تقدر تقول له اصلا. هو بتقول له سيونج ان ده سر، لكن هي ما تقدرش تقول له ان ده سر من اسرار النقابه، لكن هو يقدر يعرف بنفسه. هو بيسال شيهان سيونج ايه اللي حصل طب لسونيل، هل هو اختفى في النقابه هناك ولا ايه اللي حصل بالظبط. هو بتقول له سيونج ان هو في الوقت الحالي ما يعرفوش حتى مكان سونيل فين. هو بيكون جيهان مستغرب من ده فعلا. هو بتقول له سيونج اكيد عشيره دانيال تقدر تلاقيه لو عايزه، لكن الدوله دلوقتي في حاله فوضى كبيره جدا، بما ان كل الاعشار دلوقتي تناصر ايدي العامله بسبب الضغط الكبير من الوحوش على المدينه، فقرر ان هو يتصرف بنفسه عشان يلاقي سونيا. فاول جيهان بيروح البيت عنده مش بيستشعر اي طاقه لشيون، وبيسال نفسه يا ترى شيون اصلا راحت فين. وبيفتح جيهان الخريطه وبيكتشف ان شيون قررت تهتم بالوحوش اللي موجوده في المنطقه، وبيفتكر ان هي قالت له ان هي مش مسيطره على قوتها بشكل كويس، عشان كده اكيد راحت تتدرب على اللهب الاسود على الوحوش ديت. هو بيقرر جيهان هو يدور على سونيا من خلال الخريطه. هو فعلا بيقدر يحدد مكان سونيا. هو بيستغرب هو مكانه في مدينة ماجيان دي ما يكون مكان بعيد جدا. هو بيقدر يحدد مكانه بالظبط من خلال تطبيق الخريطة والتليفون. هو بيكون جيهان ما يعرفش أي معلومات عن المكان دوت، وعشان كده بيقرر يسأل سمسارة المعلومات. وبيسيب جيهان رسالة سيون فيها كل حاجة، وبيقرر يخرج دلوقتي عشان يروح لسمسارة المعلومات. هو بيشوف جيهان كله محاط بحاجز، والحاجز ده بيبعد الوحوش. هو بيحاول جيهان إن هو يخترق الحاجز ده ويشوف هيمنعه هو كمان ولا لا. هو بتقول له سمسارة الظاهر ان انا عندي ضيف مهم النهارده. هو بيتفتح الباب بعدها وبتطلب منه ان هو يخش. هو بيتقدم فعلا. هو بينتقل بينا المشهد بعدها لجيهان وهو بيقابل سمسارة المعلومات. هو بتسأله سمسارة المعلومات يا ترى انت كويس ولا لا. هو بيقول لها جيهان اكيد انت عارفه ده. هو بتقول له سمسارة المعلومات اكيد احنا عارفين كل حاجه، لكن احنا ما نقدرش نعرف اللي جوه. هو بتعرفه سمسارة المعلومات ان هي كل قدرات بتضمن ان هم يقدروا يجمعوا معلومات، لكن قدراتهم الهجوميه مش موجوده اصلا، عشان كده صعب ان هم يتخلصوا من الوحوش اللي بره. هو بيقرر جيهان ياخد معاه صفقه ان هو يديها شويه من الغلم بتوعه قصاد المعلومات اللي هو عايزها. هو بتقول له سمسارة المعلومات انت قصدك عن الغلم الموجودين حوالين البيت بتاعك صح؟ هو بيقول لها جيهان ايوه هم دول. بتكون هي مستغربه جدا يا ترى جيهان مش محتاج ولا. وبتستنتج بعدها ان جيهان بيستخدم القدرات بتاعته عشان يشتري الغلم ده، ان هو يديها حبه منهم مش تكون مشكله بالنسبه له. هو بيكون جيهان مش عايز يتكلم معاها اكتر من كده عشان ما يوضحش قدراته بالنسبه لها. هو بيكون مبسوط ان هي مش عارفه كل التفاصيل، وبيقرر ان هو يديها 30 واحد منهم. مسابقه المعلومات مصدومه لان 30 غلم كبيره جدا بالنسبه لها، وبيقول لها جيهان دي مقابل المعلومات اللي انا خدتها من كده والمعلومات بتاعت الوقت الحالي. هو بتقول له سمسارة المعلومات بس دي هتكون قدرة كبيرة جدا رغم أهمية المعلومات اللي عندي، لكنها بتكون مبسوطة جدا ان ده لمصلحتها، وعشان كده بتقبل بالصفقة دي. هو يقول لها يا عم ما تستغربيش، كل المعلومات اللي انا عايزها هتكون اكبر بكتير جدا من 30 جول. هو بتسأل جيهان بعدها انت عايز تسأل عن ايه بالظبط. هو يقول لها إن موجود في منطقة اسمها سيبرون، هو عايز يعرف المنطقة دي بالظبط ايه اللي بيحصل فيها وايه بالظبط اللي بيحصل لسونيا. هو بتختفي سمسارة المعلومات في الضلمة عشان تبتدي تجمع البيانات اللي هو عايزها. هو بيفتح بعدها نفذت الإدارة اللي هو اكتسبها. هو بيقرر بعدها إن هو يحرك الظالم للمكان اللي هو فيه، وكمان 50 ظالم من نقابة تشيمبو عشان يساعدوه. هو بيفتكر قدرات اللاعب بتسمح له إن هو ينقل الملكية بتاعت الغلام لحد تاني. هو بترجع سمسارة المعلومات بعدها واللي هنسميها من هنا ورايح شوشو عشان ما نتلخبطش. هو بتقول له شوشو إن نقابة دانيال بتحاول إنها تستكشف المنطقة، وعشان كده هم محتاجين مجموعة من العناصر، وعشان كده طلبوا قوة سونيا. هو بتقول له شوشو ده مجرد تخمين للمعلومات اللي ممكن تحصل في الوقت الحالي، لكن نقابة دانيال مش مستاهل إن أنا أحصل على أي معلومات. هو بيقول لها جيان أكيد تكونك صح. هو بتقول له شوشو كل شخص عارف إن سونيا الوريث عشيرة تشيمبو، لكن اللي محدش يعرف هو سيد ستيف دينجوان، وإن أي حد بيسيطر على ستيف ده بيحصل على قدرة معينة. هو بيكون جيهان مصدوم جدا من اللي بيعرفه دلوقتي، وبيسألها ايه نوع من القدرات دي. هو بتقول له شوشو ان هو ما يقدرش يموت في كوريا مش كده وبس، لا ده كمان لو مش عايز يخرج من الدولة ما يقدرش يخرج اصلا. هو بيكون جيهان مصدوم جدا لانه عارف ان سونيل بالشكل ده هو خالد حرفيا. هو بتقول له شوشو انا مش بتكلم عن الفلود بس، ده كمان هو ما بيتهزمش اصلا في كوريا. هو بيفهم جيهان ان الفلود ليه درجات، وعشان كده لو اي حد خارج اتهاجم روحه ممكن يموت فعلا. هو بتقول له حالة سونيا المختلفة تماما ان هو ما يقدرش حد يهزمه او حتى يقتله في كوريا، ووجوده هيكون موجود دايما للابد. سيف الدين ضوي بيساعده على دوت. هو بيكون جيهان مصدوم جدا من كمية المعلومات اللي اكتشفها. هو بتقول له شوشو ان معلومات جيهان قليلة جدا، وعشان كده لازم يبقى اكتر في الهوية عن المعلومات. هو بتقول له ان الافضل ليك ان انت تتعلم كتير جدا يا جيهان، ان انت لو عايز تفضل في العالم ده المعلومات هي اهم حاجة. هو بيقول لها جيهان ان في دلوقتي 30 غلام قربوا يوصلوا ان هو يديهم قصاد المعلومات اللي هو خدها منها. هو بتسأله شوشو بعدها ترى انت هتعمل ده ازاي. هو بيظهر بعدها اشارة قدام شوشو بينقلها جيهان كل الغلام اللي هو اتفقوا عليه. هو بينتقل بينا المشهد لجيهان بعدها وهو طاير في الطريق لسونيا. هو بيستخدم الخريطة عشان يقدر يحدد مكانه موجود فين بالظبط. هو بيستغرب ان المكان دوت فيه جزيرة طايرة محدش يعرف عنها حاجة اصلا. هو يعرفنا جيهان ان اي حد بينشئ حاجز وهمي، الحاجز الوهمي ده بينسخ الواقع تماما وبيحوله
بيحولوا لحل وهمي، لكن إن هو في جزيرة عايمة ده شيء غريب جدًا، لا أكيد هتتدخل عشان يعدل دوّة. هو بيفهم جيهان إن الحاجز ده قوي جدًا بشكل غير عادي، هو بيفعّل جيهان كل المانا اللي موجودة معاه وكل التعويذات عشان مش عارف إيه اللي هيحصل فيما بعد، وبتبتدي كائنات غريبة تظهر حوالين جيهان، وبيكونوا عاملين زي حورية البحر، وبيكون دول minions في المستوى 82 يعني حاجة كده زي العبيد اللي تحت الحد. هو بيستخدم جيهان مهارة الملاحظة عليهم عشان يعرف أعلى مستويات ليهم هم قد إيه، هو بيعرف جيهان إن أعلى مستوى ليهم هو متوسط 91 وعشان كده التخلص منهم مش بتكون حاجة سهلة أبدًا، وبتنطلق واحدة منهم ناحية جيهان، وبتقول له قوتك هائلة جدًا، إيه اللي جابك هنا؟ هو بيقول لها جيهان إن هي واحد صاحبي شغال في نقابة دانوي وهو دلوقتي هو بيقول لها إن اسمه خارج من نقابة الشيمبو أكيد اسمها تيمي، وهي بتكون باصة له بصات غريبة جدًا، هو بتحول لون عينيها بعدها وهي مركزة مع جيهان، هو بتقول له أنت ما بتكدبش، هو بتقول له إحنا ما نقدرش إن إحنا ندخلك لأن أنت اللي بتقوله صادق ومش لأن أنت لازم لك تصريح، هو بيقول لها جيهان إن هو لسه جديد عشان كده في حاجات كتير أوي ما يعرفهاش، وبتقرر حورية البحر إنها تشرح كل الحاجات لجيهان عشان تقدر يفهم هو في إيه الدنيا بالضبط، هو بتقول له إن إحنا من نقابة سيلا ودي واحدة من أقوى النقابات اللي موجودة في كوريا، هو بيكون جيهان مستغرب لأن اسم سيلا مربوط دايمًا بالممالك القديمة، وبيكون إن هو مستغرب أكتر إن هم على شكل حوريات بحر، هو بيفهم جيهان إن عشيرة سيلا دي بتخص الملك مونيو، هو بتكون حورية البحر اللي قدامه دي معجبة بتفكير جيهان، هو بتفضل تبص لجيهان وجيهان بيكون مش فاهم هي عايزة منه إيه بالضبط، هو بتقول له أنت تقدر تعمل تعويذ من أصول غربية لكن صفتك من كوريا إزاي؟ هو بتفهم بسبب دوّة إن هو اللاعب، هو بتقول له حرية البحر أنت حظك وحش جدًا، وده لأن نقابة دانو منعت دخول أي حد، هو بيستنتج جيهان من الكلام دوّة إن النقابة حجزت سوني لجوه المكان دوّة، وكمان اتظاهروا إن هم ما يعرفوش أي حاجة عنه، هو بتقول له حرية البحر إن إحنا معانا عقد مع نقابة دانو وهي الوحيدة اللي ممكن تسمح لك إذا كانت تخش والّا لأ، هو بيفكر جيهان يا ترى هيستخدم العنف معاهم والّا لأ عشان يخش المكان دوّة، هو بيتفاجئ جيهان من اللي بيحصل في نفس اللحظة ديّة، هو بتقول له حرية البحر إن نقابة دانو سمحت بإن أنت تخش يا جيهان، هو بيكون جيهان مش عارف إيه الموقف الحالي بالضبط، هو بيكون حاسس إن الموضوع غريب جدًا وفي حاجة مش مضبوطة، هو بيحس إن هم حجزوا سوني تدريجيًا هو كمان، هو بيفتح حوريات البحر بعدها باب الفضاء المحمي لجيهان، وبيدخل جيهان فعلًا عشان يشوف الدنيا تمشي معاه إزاي بعدها، وبينتقل بينا المشهد لمكان تاني خالص، وبتكون بورا جين وإيان بيهزموا الوحوش اللي موجودة في المكان دوّة، وبتقول بورا جين لإيان يا ترى هم مسكوا الشخص اللي إحنا كنا عايزينه والّا لأ؟ وإيان بتقول لها لأ، وبعدها بيسمعوا صوت كبير جدًا، وبتقول بورا جين الظاهر إن في زعيم وحوش هنا، وبتبتدي إنها تحدد هدف الوحش دوّة وتحلله كمان، وبتبتدي بورا جين تقول إن المجهود كله عليها ومش على يان، وبيهجم عليها الوحش بكل قوته، وبيكون الهجوم قوي وسريع جدًا في منتهى القوة، لكن الوحش بيتصدم حرفيًا من اللي بيحصل، وده لأن بورا جين بتقدر تصد ضربته بمنتهى السهولة، اللي هو يا صغنن ده أنت هيطلع عينك، وبتهجم عليه بورا جين بمنتهى القوة وسرعة، وبتقدر تقضي على الوحش بالضربة دي بشكل نهائي، وبتأمر يان إن هي تنضف المنطقة بشكل كامل، وبتبتدي يان بعدها إنها تنشط المصفوفات بتاعتها، وبيطلع زي ثقب أسود كده بيشفط كل الوحوش جواه، وبيكون الثقب ده سريع جدًا في مناطق الوحوش لدرجة إنه في أقل من ثانيتين بالضبط سحب كل الوحوش، وبتبتدي يان بعدها إنها تفعل تعاويذ تانية، وبتبتدي التعويذ دي إنها ترسم شكل على الأرض، وبتبتدي تفعل تعويذة التطهير على الأرض ديّة بالكامل، وبتبتدي تظهر مخلوقات العلجون بعدها، وأول ما بتظهر في المكان بتتحرق، وبيتم إبادتهم بشكل كامل، وبينتظروا هما الاتنين الأوامر الجديدة اللي هتجيلهم من العشيرة، وبتكون بورا جين متعصبة جدًا إن هي مش عارفة هتعمل إيه دلوقتي في الوقت الحالي بسبب أوامر العشيرة المتأخرة، وبتعرفنا يعني إنها ما عندهاش اختيارات أصلًا، وبتتضايق بورا جين من أسلوب الكلام دوّة، والظاهر إن بورا جين كانت بتعرف حد كسلي أوي، فبتقول يعني إيه رأيك لو سيبنا من كل حاجة ونقعد في الكافيه نشرب شوية حاجات وبتوافق يعني طبيعي جدًا، وبينتقل بينا المشهد لجيهان اللي بيكون حاسس إن المكان غريب جدًا، هو بيكون حاسس إن المكان عبارة عن متاهة كبيرة جدًا، هو بيحس جيهان إن المكان كبير جدًا رغم إن ما فيش أي افتكاسة أو أي حاجة وقفته، لكن المكان كبير لدرجة إنه بقى متاهة كبيرة جدًا، هو بيستدعي جيهان بعدها غنومي، وبيطلب منها جيهان إنها تعمل مسار خاص بيه، غنومي فعلًا إنها تعمل مسار خاص بجيهان وبتخترق الأرض كلها، هو بيفهمنا جيهان إن الطريقة دي هتكون أسهل وأسرع بالنسبة له، وده لأنه عنده كمية مانا كبيرة جدًا، فإن هو يمشي بخط مستقيم ده الموضوع هيكون أسهل بالنسبة له، هو بيتفاجئ جيهان بعدها لأن في مجموعة كبيرة جدًا من الشياطين، وبيكون متفاجئ من العدد الكبير بتاعهم، هو بيحس جيهان إن في حاجة غريبة جدًا في المكان دوّة، هو بيلاحظ جيهان إن في وحوش مميزة، وبتكون الوحوش ديّة مستواها مختلف عن بقية الوحوش، وإن الوحوش دي بتتغذى على الحيوانات الأقل منها، وحتى إن في وحوش منهم بقت على شكل تنانين قوية جدًا، هو بيحس جيهان إن المكان غريب لدرجة هو مش متخيلها، هو بيحس جيهان إن هو شاف الموضوع ده قبل، وإن المكان ده عامل زي صندوق السم اللي هم بيجيبوا مجموعة حيوانات سامة وبيفضلوا يقعدوهم مع بعض لغاية لما يخلصوا مع بعض، ويبقى الكائن اللي بيطلع في الآخر ده هو أقوى واحد فيهم، وبما إن الشياطين بتاكل في بعض فمستواها بيتطور بشكل سريع جدًا وقوي، هو بيسأل جيهان نفسه يا ترى عشيرة دانو هي اللي عملت المكان دوّة والّا لأ، هو بيحس جيهان إن هو محتاج يجمع معلومات عن المكان ده بأسرع وقت ممكن، وبيسأل نفسه يا ترى العشيرة هي السبب في إن اللي يحصل ده في البلد والّا لأ، وبيكون جيهان ما عندوش أي دليل عن اللي بيحصل بالضبط، عشان كده بيقرر يسرج الأدوات بتاعته عشان يبتدي بالخطة اللي هو
ينفذها. هو بيعمل جيهان الأربع تعاويذ: البريق والتضخيم والمنع والتنقية، وبيبتدي إن هو يدمجهم مع بعض. وبتكون التعويذة دي سلسلة البرق ذات الدمار المطهر، وبتتأثر الشياطين بالتعويذة دي جدا لدرجة إن الأضرار اللي بتحصل عليهم بتكون ضخمة جدا. وبسبب الصدمة بتاعت التعويذة اللي عملها جيهان، الشياطين اللي وراه ظهرت كلها مرة واحدة وبتحاول تهاجمه، وعشان كده جيهان بيفتح المخزن بسرعة وبيخرج الغلام بتاعته، وبيأمرهم جيهان إن هم يقضوا على الشياطين دي بسرعة. وبيقرر جيهان إن هو يتمركز في المكان دوت، والغلام يقضوا على كل الشياطين اللي حواليه، هو كمان يهتم بأي حاجة تحصل فيما بعد. وبيقرر يقضي على الثلاث شياطين المميزة اللي قدامه، وبيستخدم بعدها تعويذة الانتقال، وبيظهر بعدها فوق الشيطان، وبيستخدم جيهان التعويذة على الصولجان بتاعه بعدها، وبينزل بعدها بكل قوته على الشيطان دوت، وبيقدر إن هو يقضي على الشيطان ده بمنتهى السهولة. والشيطان التاني بيستغل الوقت دوت وبيحدف على جيهان السم، وبيواجه جيهان الصولجان بتاعه ناحية السم دوت، وبيقدر الصولجان من كتر قوته إن هو يخترق السم وكمان دماغ الوحش التاني. وبيستدعي جيهان بعدها الصولجان لدي بمنتهى السهولة، لأن التوازن المدمجة بياخد وقت، عشان كده أفضل حاجة إن هو يقتلهم بإيديه. وبيحاول الوحش اللي على شكل تنين بعدها إنه يهرب بعد ما شاف الاتنين التانيين بيتخلص عليهم في ثواني. وبيستخدم جيهان بعدها تعويذة البرق عليه بمنتهى السرعة، وبيقول لجيهان ما تعتقدش إنك هتقدر تهرب مني بسهولة. وبيقدر جيهان إنه يقضي على الوحش بشكل كامل، والتلات وحوش فعلا بيبتدوا إن هم يسقطوا الأدوات اللي جيهان دايما بياخدها من الوحوش. وبيستغرب جيهان إن حتى الشياطين دلوقتي بقت تنزل عناصر، وبيفهم جيهان إن قدرة اللعب بتاعته أثرت في المكان اللي هو فيه، وعشان كده الشياطين دي نزلت العناصر بتاعتها. وبيستخدم جيهان بعدها التفكيك العقل، وبيكون أول عنصر هو لؤلؤة ثعبان البحر، وده نوع نادر جدا من الثعابين اللي ما بيتحولش لتنانين. والعنصر التاني بيكون عبارة عن سم فتاك، وده نادر جدا. والعنصر التالت بيكون اسمه الصلب المائع، وده نوع نادر جدا بيقدر إن هو يغير شكله بسهولة. وبياخدهم جيهان وبيفكر إن هو هيستفيد منهم إزاي بالظبط. وبيفكر جيهان إن بالشكل ده هياخد وقت طويل جدا، وإن هو لازم يعرف الشياطين دي بتيجي منين وهيعمل إيه دلوقتي في الوقت الحالي. وبيقول جيهان إن أفضل حاجة دلوقتي إن أستخدم مهارات التصنيع بتاعتي. وبيبتدي يستعرض كرة الحرير اللي هو كان مخزنها قبل كده، وبيستخدم عليهم مهارة التصنيع، وبيكون صنع أداة سحرية غريبة جدا، وبيخرج منها روبوتات غريبة جدا شبه الغلام. وبيأمرهم جيهان إن هم يمسحوا المنطقة بالكامل، وكمان يخلصوا على كل الشياطين اللي هيشوفوهم. وبتستقبل الوحوش الأوامر فعلا وبتبتدي إنها تنفذها. وبيستخدم جيهان مهارة الملاحظة عليهم، وبيكونوا دول غلام من النوع الطائر. وبيعرفنا جيهان إن أغلبية مستوياتهم في المستوى 30، وإن هم دلوقتي بحال الموقف اللي هو فيه دلوقتي مش محتاج إن هم يكونوا أقوى من كده. وبيعرفنا جيهان إن هو يستخدم المعادن الأرضية وكمان الكريستال السحري عشان يقدر يصنع كمية كبيرة منهم بسرعة. هو بينشئ قدامه مجموعة كبيرة جدا من الشاشات عشان يقدر يراقب المكان كله. وبيكون جيهان عمل دوت عشان يشوف لنفس اللي هم بيشوفوه في نفس الوقت ونفس اللحظة، وبالشكل ده يكون جيهان متحركش من مكانه وقدر يستكشف المكان كله بشكل سريع. ويبتدي الغلام إن هو يشوف الفروقات اللي على الجون ديت، وبيهجم عليها بشكل مباشر لأن دي الأوامر اللي متخزنة جواه. وبيعرفنا جيهان إن مدى الهجوم الخاص بالغلام الطائر هم 4 متر، وكمان يقدروا يتفادوا الشياطين ويواجهوا العلجون بس. وبيحس جيهان إن المخلوقات دي بتظهر من تحت الأرض زي الدخان بالظبط. وبيكون جيهان مذهول جدا لأن المكان طلع ضخم وكبير أكتر مما هو كان متخيل. وبيفكر جيهان في خطواته الجاية لأن المكان ضخم جدا. وبيعرفنا جيهان من ساعة ما دخل هنا والإشارة بتاعت سوني اللي اختفت، وبيظهر إن هو داخل مجال أو حاجز مخصص جدا إن هو بيخفي الإشارة عنه. وبيظهر بينا المشهد اللي بعدها إن واحد من الغلم طلع لمكان فيه إضاءة، وبيلاحظ جيهان مكان الغلم دوت بسرعة، وبيلاقي إن في مدينة كبيرة جدا قدر يوصل لها الغلم دوت. وبيقدر جيهان يحدد المكان دوت إن هو بعيد عنه بمسافة 40 كيلومتر. ومرة واحدة بتتدمر الشاشة اللي قدام جيهان وبتتقفل. وبيفهم جيهان إن الغلم اللي طلع على المدينة دي تتدمر في لحظتها. بيفكر جيهان إن تدمير الغلم دي مش حاجة بسيطة، وبيصنع جيهان كمية كبيرة جدا منهم وبيأمرهم إن هم ينتشروا ويهاجموا أي حاجة. وفعلا بيتجمع مجموعة الغلم اللي صنعها جيهان بشكل كبير جدا عند المدينة. الغلم اللي فيه مجموعة كبيرة جدا مستنياه، وبيستغرب جيهان كمان من الشكل اللي شايفه، وده لأن الغلم اتهاجموا بمجرد ما خرجوا من النفق، وعشان كده بيبتدوا يرجعوا تاني عشان يقدروا إن مفيش حد يهاجمهم. وبيبص جيهان على الفرسان دول وبيحس إن هم منظمة قديمة جدا أو مكان قديم غريب قوي. وبيفكر جيهان إن هو خسر 1000 غلم لكن لسه فاضل له 3000 مش هيبقى فيه أي فايدة عشان هو يوديهم هناك. وبيقدر يحدد جيهان إن المكان اللي هم فيه دلوقتي هو أكتر مكان أهمية بالنسبة للفرسان دول. وبيفكر إن المكان ده هو موقع سوني الحالي. وبيفكر جيهان إنك عشان تهزم الغلام اللي في مستوى 30 لازم تكون في المستوى 60 على الأقل. وبيفكر هيعمل إيه دلوقتي مع الفرسان دول، وبيبتدي إن هو يحط خطة بخطواته الجاية. وبيأمر الغلام كلهم إن هم يتحدوا مع بعض، والمكان كله بيشع بسبب الاندماج دوت. وبيكونوا مع بعض غلام ضخم وعملاق جدا. وبيعرفنا جيهان إن الموضوع خد منه أزيد من 3000 كريستالة سحرية عشان يعمل الغلام دوت. وبيستدعي كمان غنومي، وبيبتدي بعدها يتوجه للمكان اللي فيه المدينة. وبينتهي مشهد بعدها لواحد اسمه سيد الفضاء، وبيكون بيواجه سوني وسوني المتصاب إصابات كبيرة جدا ومبالغة جدا. وبيتفضل إن هو شخص خارج، لكن درجة الخلود اللي عند سوني الفريدة جدا من نوعها وما شافهاش قبل كده. وبيقول سيد الفضاء إن هو موجود هنا عشان يكسر الختم اللي موجود في المكان، لكن ما كانش متوقع من نقابة دانو إن هم يبعتوا سوني عشان يوقفوا المهمة بتاعته. وبيبتدي دخان غريب يظهر على جسم سوني وبيقول له سوني يا ترى هتستسلم ولا لا دلوقتي. وبيرجع سوني اللي بعدها لشكله الطبيعي وكأن مفيش أي إصابات كانت عليه أصلا. وبيقول له سيد الفضاء الموضوع بس هياخد شوية وقت بحيث إن أنا هزمك بشكل نهائي
واختمك بالكامل بعد كده اكسر الختم. او بيقول له سيد الفضاء موضوع كسر الختم ده هياخد بالظبط 22 ساعه من دلوقتي، رغم ان انا ممكن اكسره في الوقت الحالي لو انت استسلمت. او بيستخدم سوني اللي بعدها سيف دان. او بيقول له سيد الفضاء هيكون سعيد جدا لو اداله السيف ده عشان يدرسه. او بيتفاجئ سيد الفضاء ان السيف بيهجم عليه بشكل مباشر. او بيحصل انفجار كبير جدا بسبب الهجوم دوت. او بنفهم ان سيف دان اصلا بيهاجم من خلال الفضاء بشكل كامل. او بيقول سيد الفضاء رغم ان امكانيات السيف عاليه جدا انك لسه مش قادر تستخدمها بشكل كامل يا سونيا. او بيقول له قدرات السيف انك تحس باي خطر ده شيء لا يقهر فعلا، لكن مش كده وبس، ده انت كمان بتقدر تنتقل بشكل غير محدود في الفضاء. او بيقول له سونيا لكن انت نسيت حاجه غريبه جدا، انت دلوقتي مش موجود في شبه الجزيره الكوريه عشان انت في المنطقه بتاعتي دلوقتي. او بيكون سونيا متعصب جدا ان سيد الفضاء ما بطلش رغي اصلا. او بيقول له سيد الفضاء المفروض انا اللي اكون متضايق، لان مهما انا عملت فيك انت اصلا ما بتموت، بتقدر تظهر في اي مكان وبشكل سريع جدا، انا اللي المفروض اقول لك انت مستحيل اصلا اي حد يعصبني غيرك. او بيقول له سيد الفضاء انت ازاي شخص خالد مع ذلك ان انت قادر تستحمل قدره الضغط والاتصال بالختم دلوقتي. او بينشط سوني اللي بعدها الطاقه بتاعته. او بنفهم دلوقتي من سيد الفضاء ان جسم سوني الموجود دلوقتي تحت ضغط كبير جدا في الاختام اللي موجوده عليه، وان الاختام دي بتخليه يحس بوجع وبتمزقه من جوه جسمه. هو بيساله سيد الفضاء هموت واعرف انت ازاي بتتحمل كميه الالم الفظيعه دي يا سوني. او بيظهر على ملامح سوني ان هو فعلا في ضغط كبير جدا، وبيقول له مالكش دعوه يالا. او بيقول له سيد الفضاء انت ممكن توقف كل حاجه دلوقتي وتستسلم. او بينطلق سوني عليه بمنتهى السرعه. او بالله بيحصل انفجار شديد جدا في المكان بسبب الهجوم بتاع سوني. او بينتقل بينا المشهد بعدها لجان وبيكون حاسس بدرجه طاقه قويه جدا، وبيحس ان هو ده مكان سوني. او بيتمنى جيهان ان هو يكون ده المكان عشان يقدر يعثر عليه بشكل اسرع. او بيوصل جيهان بعدها هو والغولم بتاعه للمدينه. او بيخرج دخان كتير جدا من الارض، وبيبتدي يتشكل على هيئه جنود. او بيحس جيهان ان شكلهم مش زي البشر ولا حتى الشياطين، وبيكون مستوياتهم واصله لغايه 99. او بيكونوا كلهم رماة من المستوى العالي. او بتصيب الهجمات ديت الغولم في كل حته في جسمه حرفيا. او بيفعل جيهان درع الطاقه وبيقول ان هو متحمس جدا للي هيحصل. او بيعرفنا جيهان ان كميه الكريستالات اللي هو استخدمها على الغولم كانت كتيره جدا لدرجه ان المستوى 99 بتاع الحراس دول مش هيقدروا يعملوا له اي حاجه. او بيأمر جيهان الغولم ان هو يدمرهم بالكامل. او بيبتدي الغولم ان هو يتحكم في السائل المعدني عشان يتحول لسلاح. او بيهجم على المدينه كلها ولا كانه بروسلي في عز شبابه. او بيقرر جيهان ان هو كمان يستخدم التعويذه السحريه بتاعته. او بيفعل تعويذه نار قويه جدا ومدمره. او بينتقل بينا المشهد بعدها لسوني وسيد الفضاء. او بيكون سيد الفضاء مذهول جدا من امكانيات سوني. او بيكون سوني فقد عينيه وكمان اصابات مبالغه جدا، لكن بسبب الطاقه بتاعت سيف دان ان هو مربوط بشكله وجسمه وروحه وخلوده وطاقته بترجع لطبيعتها وكمان عينيه. او يكون سيد الفضاء مذهول جدا ان طاقه سوني بتتجدد بسرعه وكمان قدراته الجسديه. او بيسال سوني اذا كانت دي واحده من قدرات سيف دان ولا لا. او بيقول له سوني لو راجل اكتشفها بنفسك. او بيتحرك سوني بسرعه كبيره جدا لدرجه انه بيكون بينتقل من المكان اللي هو فيه. او بيظهر تاني قدام سيد الفضاء وبيهجم عليه بمنتهى السرعه، لكن بيكون في زي حاجز بيمنع الهجوم بكل قوته. او بيقول له سيد الفضاء انا متخصص في الفضاءات وعشان كده الحاجز ده انت مستحيل تسترقه في الوقت الحالي. او بيسال سوني اللي بعدها ترى الهجوم بتاعك ده يفضل يستمر لغايه امتى؟ انت ما بتعملش اي حاجه مفيده ومش هتقدر عليا. او بيقول له سوني ان هو هيعمل اي حاجه عشان خاطر يوقفه في مكانه. او بيقول له سيد الفضاء ما تفضلش دلوقتي غير 20 ساعه، وانا متاكد انك كبير جدا بسبب الضغط بتاع الختم، مش عارف انت هتفضل لغايه امتى كده يا سوني. او بيتعصب سوني جدا من الكلام دوت وبيقول له اخرس لابلعك لسانك يالا. او بيهجم سوني عليه باكتر من شكل وبيكون هجومه سريع ومتسلسل جدا. او بيحصل انفجار تاني بسبب الهجوم دوت. او من صدمه الانفجار بيرجع سوني لورا. او بيقول له سيد الفضاء هنشوف هتقدر تستحمل الالم بتاع الختم لغايه امتى. او بنلاقي ان في حلقات من السكاكين ظهرت في كل مكان حوالين سيد الفضاء. او بيقول له سيد الفضاء المره اللي فاتت قطعت ايدك ورجلك، المره دي انا هقطعك حته حته يا سوني. او بيقول له جسمك في الوقت الحالي المفروض يحس بالم فظيع جدا، اكيد انا هضيف شويه الم عشان تستسلم. او بنلاقي ان حصل انفجار كبير جدا في الخط اللي هم كانوا قريبين منه. او بيظهر الغولم بتاع جيهان بعدها. او بيتفاجئ سوني من اللي بيحصل دوت. او بيقول له جيهان اخيرا لقيتك، انا كنت بدور عليك في كل مكان. او بيتفاجئ سيد الفضاء من اللي بيحصل دوت. او بيكون سيد الفضاء متفاجئ جدا لان جيهان قدر يوصل للمكان دوت. وكمان سوني بيكون متفاجئ جدا من جيهان لانه وصل للمكان دوت. وبيقول له جيهان انا حاسس ان انا مبسوط قوي ان انتم متفاجئين. او بيقول له جيهان ان هو دمر المكان بالكامل، وان المكان الوحيد اللي صمد هو المكان اللي كان فيه سوني اصلا. او بيتفاجئ سوني من الفوضى اللي عملها جيهان اصلا عشان يوصل له. او بيساله جيهان هو ده العدو بتاعنا ولا ايه الدنيا، وبيستخدم عليه مهاره الملاحظه. بيعرف ان هو في المستوى 140 واسمه لعبه المشعوذ. او بيستخدم عليه كمان مهاره الملاحظه. او بيعرض جيهان الاحصاءات بتاعته بشكل كامل وكل القدرات بتاعته. او بيلاحظ جيهان حاجه غريبه جدا في الحاله بتاعته، ان المهارات بتاعته مخفضه بنسبه 50%. او بيفهم جيهان ان ال 50% ناقص، ده معناه ان المهارات بتاعته والحالات بتاعته كمان ناقص 50%، لان الذكاء بتاعه 800 وصل ل 400 اصلا. او بيقول له سيد الفضاء كده انت بتستخدم دلوقتي مهاره الملاحظه عليا صح؟ او بيقول له سيد الفضاء انا بعشق ندرس الناس اللي عندهم مواهب زيك يا جيهان، واللي قصده هنا المواهب اللي هو المواهب الفطريه. او بيأمر جيهان
جيهان الغلام انه يهجم عليه بسرعه. هو فعلا الغلام بيكون سريع وقوي جدا والشفرات دي اصلا مش بتاثر فيه. هو بيحصل انفجار كبير جدا بسبب هجوم الغلام. هو بيكون جيهان متفاجئ جدا من اللي هو شايفه. هو ده لان سيد الفضاء قام بالغاء الهجوم بتاع الغلام بالكامل. هو بيقول له سيد الفضاء رغم ان انت عندك القدره انك تصنع الاشياء لانك بتحاول برضه انك تكون مشعوذ. هو بيقول له سيد الفضاء حاول تستخدم نبوغك اكتر من كده جيهان بما انك بتحاول تكون ساحر. هو بيقول له سيد الفضاء انا هقول لك حاجه كده تاخدها مساحه جيهان بما انك داخل الهواء قريب. هو ان الدرع اللي حواليه ده مش درع عادي، لا ده درع بيشوه الفضاء نفسه، وده معناه ان اي حاجه فيزيائيه هتقرب مني هتبعد عني في نفس اللحظه. والظاهر ان مهاره الملاحظه بتاعتك ما اختارتش الدرع ده، وده شيء مثير جدا في حد ذاته. هو بيكون جيهان متعصب من الراجل ده جدا. هو بيكون جيهان حاسس انه بيتكلم كتير جدا وده مخليه متعصب قوي. هو بيامر الغلام ان هو يهجم عليه مره تانية. هو بيهجم عليه سيد الفضاء بالسكاكين ديت. هو جيهان بيفعل الدرع بتاعه بيقدر يتصدى للسكاكين بمنتهى السهوله. هو بيقول جيهان بما ان حاجز الفراغ المشوه ده مكون من المانا يبقى ده حاجه جميله جدا. هو بيقرر ان هو يفعل 6 تعويذات وهي المانا والتداخل والتقسيم والتعديل والشمول والفضاء، وبيقرر ان هو يدمجهم مع بعض. ودمج التعويذ دي بيخلي المكان يضيء بشكل كبير جدا. هو بتكون التعويذه دي هي منطقه المانا المحايده. هو بيبتدي المكان كله يشع بسبب التعويذه دي. هو بيقع جيهان من الهواء لانه ما بيقدرش يستخدم السحر في الوقت الحالي وبيفتح المخزن بتاعه بسرعه. هو بيخرج اداه عشان يقدر يطير عليها من غير ما يستخدم السحر. هو بيلاقي جيهان ضوء غريب جدا. هو بيكون الضوء ده قسم الغلام حرفيا لنصين. هو بيكون جيهان مصدوم وغضبان جدا بسبب اللي بيحصل. الغلام بتاعه اللي تعب جدا فيه. هو بيكون متضايق لان هو قطع الغلام ده نصين وكانه ولا حاجه حرفيا. هو بيحس جيهان ان الهجوم ده هجوم مخترق للدروع زي الهجوم اللي هاجمه قبل كده سيد الدمى بيه. هو بيكون جيهان حاسس الناس اللي بيواجههم في الوقت الحالي هو ناس في مستويات عاليه جدا عليه. هو بيقول له سيد الفضاء مش كنت تسمع نصيحتي الاول عشان تعرف تتصرف يا جيهان. هو بيقول له جيهان بما معناه يعني بس يلا خليك في حالك. هو بيبتدي سيد الفضاء ان هو ينرفز جيهان وجيهان بيكون مش مؤذي منه جدا. هو بيقول سيد الفضاء لجيهان افضل حاجه ليك يا جيهان ان انت ما تعترضش الطريق وتبعد عني. هو بيقول ان هو هيعرض مكافاه على جيهان اللي هو لو ما اعترضش الطريق هيعلمه حاجه جديده. والصيني اللي بيكون متضايق قوي بيشرح له كمان المهاره اللي دمر بيها الغلام اللي هي التشريح المكاني. وبيكون جيهان حاسس ان الراجل ده لو هيكون له نقطه ضعف انه هو بيرغي كتير قوي. هو جيهان بيلاحظ في كلامه ان الهجوم فعلا بيقطع الفضاء وان هو بيشوهه بشكل كامل. هو بيسال جيهان نفسه يا ترى هو بيشوه الفضاء حواليه ازاي وفي نفس الوقت احنا شايفينه وسامعينه في نفس اللحظه. هو بالرغم ان احنا سامعينه وشايفينه ان اي هجوم بيجي عليه ومش بيأثر. هو بيستخدم جيهان هجوم التدمير ساعتها عليه بسرعه كبيره جدا وده بيكون هجوم ليزر. هو بيلاحظ جيهان ان الهجوم اول ما وصل للدرع غير اتجاهه بالكامل مع اتجاه الدرع وتحول مسار الهجوم بالكامل اللي وراه. هو بيقول له سيد الفضاء الاختبارات الكتير مش هينفعك يا جيهان. هو بيقول له انا اكيد مش هسيب ساره انه تهاجم عليا بهجوم ضوئي، وان المهاره اللي بيستخدمها دي اسمها تشوه المكان الانتقالي، وده معناه ان اي حاجه هو عايزها تعدي هتعدي واي حاجه مش عايزها تعدي مش هتعدي بمزاج امه يعني. هو بيقول له ان المنطقه المحايده اللي هو عملها مش هتاثر عليه ان هو اصلا مش هيخليها تعدي وده بسبب الفضاء المشوه اللي هو عمله. هو بينتقل سوني اللي بعدها لمكان جيهان وبيساله جيهان تعرف اي معلومات تانية عن الشخص دوت. هو بيقول له سوني اللي هو ما عندوش معلومات ازيد من اللي عنده. هو بيفكر سيد الفضاء هيعمل معاهم ايه هما الاثنين دلوقتي في الوقت الحالي. هو بيسالهم ايه رايكم لو انا اللي هاجم عليكم دلوقتي في الوقت الحالي. هو بيزعق جيهان بشكل غريب جدا. هو بيكون ده امر اداه جيهان للغلام بتاعه عشان يلتحم من جديد ويقدر يتقوم بسرعه. هو فعلا بيتسلق الغلام بسرعه كبيره جدا عشان يواجه سيد الفضاء. هو بيفهمنا جيهان ان الغلام هيفضل يتحرك لغايه ما كل الكريستالات السحريه اللي جواه تتدمر. هو بيقول جيهان لسوني نمسك كويس عشان احنا هنتحرك بسرعه. هو بيقول لسوني هنعمل ايه دلوقتي. بيقول له جيهان ان احنا دلوقتي هنعمل حاجه جميله جدا احنا هنهرب يا معلم الجري نص الجدعنه. هو بيقول له جيهان ده تكتيك هروب ما تقلقش. هو مشهد بعدها لسوني وبيقول له انت مستحيل تكون طبيعي. هو بيقول له سوني انت مستحيل تكون بتفكر. بيتعصب جيهان جدا بيقول له مش دي الطريقه اللي تكلمني بيها بعد ما انقذتك يا اسطى. هو بيقول له سوني تنقذ مين انا عايز اكون هنا اصلا يا معلم. هو بيعرفوا جيهان ان نقابه دانو هم اللي بعتوه هنا عشان ينقذوه لان هم عارفين ان الموقف خطير في الوقت الحالي. هو بيقول له سوني ما كانش لازم تيجي للمكان الخطر ده. بيقول له جيهان ازاي ما تجيش وانت عايز اصحاب انت عبيط يالا في دماغك ولا ايه. هو بيساله جيهان يا ترى انت كنت مكاني مش هتعمل اي حاجه لو عرفت ان انا في خطر. هو بيقول له سوني انا وانت اشخاص مختلفين يا جيهان. هو بيقول له جيهان ده عشان انت خالد صح. هو بيقول له جيهان انا بس ما عرفتش انك خالد ده انت كمان لا تقهر في قريه. هو بيقول له سوني ده عالم الهواء اللي احنا عايشين فيه في الوقت الحالي. هو بيقول له جيهان مش محتاج تقلق عليا طول الوقت انا في الوقت الحالي قوي جدا لدرجه ان انا عملت صفقه كمان مع مزاد الهويه. هو بيحاول جيهان ان هو يطمن سوني ان الدنيا هتبقى كويسه معاه لدرجه ان هو موهوب جدا. هو بيساله جيهان مستواك عالي بسرعه كده ازاي. ولاحظ ان مستوى سوني وصل ل 135. هو بيقول له سوني انت عارف ازاي ان المستوى ارتفع بسرعه فما فيش داعي انك تسال. هو بيقول له جيهان انت ما بتبقاش قوي بسبب انك بتقتل الوحوش وكمان ما بترفعش مستواك بشكل جانبي بسبب ان انت موجود في عشيره. هو بيعرفه سوني ان هو عنده طرق خاصه بيه عشان المستوى يرتفع بسرعه. هو بيساله جيهان بعدها انت بتعمل ايه هنا اصلا يا سوني. هو بيعرفه سوني ان هو لازم يحافظ على الختم اللي موجود في المكان دوت. هو بيستغرب جيهان جدا ختم ايه اللي موجود في المكان دوت ومطلوب من سوني ان هو يحافظ عليه. هو بيساله جيهان قصدك ايه بالختم ده يا سوني اشرح لي. هو بيقول سوني لجيهان يا جيهان انت عارف المدينه دي بتاعت ايه. هو بيشرح
إن المدينة دي هي عاصمة سيلا. هو بيفهم جيهان إن المكان ده مش نوع من أنواع الزنانين أو حتى الفضاء المحمي، لا ده مكان تم تصميمه من الهواية عادي جدا. هو بيقول جيهان لسوني إن هو شاف مجموعة من الحريات قبل ما يدخل. هو بيقول سوني لجيهان الغريب في الموضوع إن هم مش بيحموا المكان، لا هم بس بيمنعوا الناس إن هم يخشوا مع إنهم من العاصمة نفسها. هو بيقول سوني لجيهان أنا قلت لك قبل كده إن اليابان تمت إزالتها في حرب، عشان كده كانت بتحاول تنتقم من كوريا وكمان تزيلها من على الخريطة. هو بيفهم جيهان إن في متورطة من منظمات عالمية. هو بيحس جيهان إن حماية المكان ده ضعيفة جدا لأن سيد الفضاء دخل بسهولة. هو بيقول له سوني مش عارف دخل إزاي بس أكيد ليه طريقة خاصة بيه. هو بيحسوا هما الاتنين الموضوع غريب جدا. هو بيقول جيهان لسوني إن نقابة دانو هما اللي بعتونا وكمان ادوا له شوية معلومات، مش كده وبس لا دول سمحوا له كمان بالدخول وعشان كده الشرايط سابوه. هو بيسأل جيهان سوني اللي بعدها إيه اللي موجود هنا بالظبط يا سوني. هو بيقول له سوني التمثال الحاكم لراوسو أموكامي. هو بيسأل جيهان سوني إذا كانت دي واحدة من الحكام ولا لا، وبيقول له سوني أيوه. هو بيسأله كمان إيه علاقة كل ده بكوريا. هو بيشرح له سوني إن هي عندها تمثال والتمثال ده زي السلاح نووي بالظبط، لو انفجر هيمحي كل حاجة. هو بيكون جيهان مصدوم من حجم الكارثة اللي هو فيها حاليا. هو بيقول له سوني المكان ده تم ختم التمثال فيه عشان كده بيمتص قوة أي حد موجود فيه، مش كده وبس دي كمان قوته دلوقتي ممكن تكون انخفضت بنسبة 1/10%. هو بيكمل سوني يقول إن النسبة دي كفاية إن هي تدمر كل المنظمات العالمية اللي موجودة. بالنسبة لجيهان بيكون مصدوم جدا بسبب القوة الكبيرة دي. هو بيقول سوني لجيهان إن في ناس كتيرة جدا عايشين في الهواء بقالهم فترة طويلة جدا أزيد من 1000 سنة، عشان كده مستوياتهم قوية جدا. هو بيقول سوني لجيهان إن ملك الحريم أصلا قوته كبيرة جدا لدرجة إن هو ممكن يقضي على أقوى 3 منظمات في العالم لوحده. هو بيفهم جيهان إن سوني كل ما كان موجود في الختم كل ما بقى أقوى، وساعتها بيفهم جيهان وضع سوني المعقد قد إيه، وده لأن سوني اللي بيحاول يمتص قوة الحاكم عشان يزداد قوة. هو بيسأل جيهان سوني اللي بعدها هل لازم أنت تكون موجود هنا عشان تمتص الطاقة ديت، وسوني اللي بيقول له أيوه وفي نفس اللحظة لأ، وجيهان بيكون مصدوم جدا إن سوني بيحاول يبعده بكل الطرق. هو بيفهم جيهان إن الوحوش الصغيرة دي بتظهر في كل حتة اللي هي مخلوقات العرجون بسبب إن سوني اللي بيمتص الطاقة. هو بيحاول جيهان يفهم اللي بيحصل هنا ليه علاقة باللي بيحصل في البلد بره والوحوش ولا لا. هو بيسأله سوني إيه اللي بيحصل بره بالظبط أنا ما أعرفش، أنا بقالي هنا كتير جدا. هو بيحكي جيهان لسوني كل حاجة حصلت من البداية للنهاية. هو بيكون جيهان مستغرب إن نقابة دانو وهي اللي اختارته بالأكيد عشان يبحث عن سوني. هو بيقول جيهان إن هم لازم يخلصوا من سيد الفضاء. هو بيقول لسوني إن هو ما عندوش أي طريقة أو حتى خطة عشان يعمل كده. هو بيقول له جيهان هو أكيد السبب في اللي بيحصل بره عشان يخلي الناس من جوه وهو يسرق كل الطاقة اللي موجودة هنا. هو بيحس سوني الكلام جيهان منطقي جدا وبيوافق على اللي هو بيفكر فيه. هو بيعرف جيهان إن نقابة دانو بعتته هنا عشان يساعد سوني عشان يخلص على المحارب دوت. وبيسأل جيهان سوني اللي بعدها إيه القوة اللي موجودة عند سيد الفضاء، وهما الاتنين بينشطوا الأدوات بتاعتهم وبيكونوا عملوا خطة عشان يشوفوا يعملوا إيه مع سيد الفضاء. هو بيشرح سوني لجيهان قدرات سيف دان إنه بيخليه لا يقهر ويقدر كمان ينتقل لأي مكان في كوريا، لكن في شروط صعبة جدا للاستخدام وإنه بيقدر يستخدمها في المكان ده بس بسبب الطاقة الممتصة وبسبب الحكم مع متراوزه. بصحيح إن الموارد المفروض مش بتستخدم مانا لكن مرة الانتقال بتستخدم قدر كبير جدا من المانا. هو بيعرفنا جيهان إن هو حط كل حاجة في خطة مدروسة جدا. هو بيمنح سوني الأقوى القدرات التعزيزية اللي عنده. هو بنفهم إن سيد الفضاء ما يقدرش يتحرك من مكانه غير بعد ما يهزمهم ويكسر الختم كمان، وعشان كده هم يستغلوا الموضوع ده أسوأ استغلال. هو بيستخدم جيهان مهارة التصنيع بعدها عشان يعمل سوائل معدنية، وبالشكل ده يقدر يحول التراب لحديد. هو بيأمر الغلام بعدها إن هو يحول الشكل بتاعه لشكل بندقية، هو بيكون شكلها قوي جدا. هو بيملى البندقية دي بكل التراب اللي حوله الحديد. هو بيأمر الغلام إن هو يصوب كل المكان دوت على سيد الفضاء جاء ان هو يرسم السحر الخاص بسيد الفضاء. هو بيكون سيد الفضاء مبهور جدا بالهجوم اللي بيستخدمه الجهان عليه، وبنفهم ان كور الحديد دي كمان مليانه بالتعويذات الخاصه بالجهان. وبنفهم ان الاجرام دي عندها نفس القدره انها تبطل التعويذ، عشان كده مستحيل اي حد يستخدم السحر طول ما التعويذ دي على الارض. وبالشكل ده سيد الفضاء مستحيل يستخدم هجوم كبير جدا عليهم، وبيكون معجب جدا بتفكير جهان. وبيفهم سيد الفضاء ان التعويذ دي بتلغي اي سحر وكمان ما بيقدرش ان هو يدمرها بشكل مباشر باي سحر ممكن. وبيكون سيد الفضاء محتار جهان هيهاجمه ازاي وهي الكور دي اصلا بتلغي اي سحر من اي طرف مهما كان. وبيلاحظ بعدها ان الكور دي التعويذات بتاعتها اصلا وقفت، يعني اي حد دلوقتي يقدر يستخدم السحر. وبيلاحظ سيد الفضاء ان في حاجه كبيره جدا جايه عليه، ودي بقى بتكون المفاجاه اللي عاملها له جيهان. ودي بتكون رصاصه قويه جدا بتخبط في الدراع بتاعه، او بتكون الرصاصه دي بتنحني وكمان بتنكمش بسبب الفضاء المنجرف اللي هو بيعمله. او بيكون سيد الفضاء متوتر جدا ومش عارف جيهان بيفكر ازاي. او بيلاقي ان في رصاصه كبيره جدا جايه عليه برضه، وهما الاتنين بيتصدموا بالدرع بتاعه. او بنفهم ان الرصاص ده جواه تعويذه فضائيه. او بنفهم ان جيهان اول حاجه بطل كل السحر بتاع سيد الفضاء بسبب التراب اللي حوله المعدن بعد كده رماه برصاصتين فضائيين عشان يدمروا بالكامل. وبيكون سيد الفضاء معجب جدا بالخطه اللي عملها جيهان، لكن بيحس انها مش كفايه عشان يهزمه. وتبتدي رصاصتين التعويذ اللي جواه ان هم يشوهوا الفضاء بشكل كامل. وبيكون سيد الفضاء غضبان جدا بسبب خطه جيهان. وسوني اللي بيسال جيهان بعدها متاكد ان الخطه دي هتنجح. وبيشرح لنا جيهان ان التعويذ اللي عملها دي تعويذ فضاء بتدمر الفضاء نفسه، وان هو ما يقدرش يخرج منه اذا كان عنده تعويذه تحميه بشكل كامل من الفضاء. وبيشرح لنا جيهان ان قوه المانا بتاعته هي 400 نقطه، اما جيهان دلوقتي فهو 700، عشان كده هيحاول
بيحاول يقلبه بالكامل من خلال المانا، وبتكون خطة جيهان بما إنه بيتحكم في الفضاء فجيهان نفسه هيستخدم نفس التعويذة الخاصة بالفضاء عشان يدمر الفضاء اللي حواليه، وبالشكل ده قوته مهما كانت كبيرة مش هتفرق معاه. وبنشوف بعدها إن الفضاء الخاص بالمكان ابتدى يتدمر بشكل كامل بسبب التعويذة الخاصة بجيهان، وبيحس جيهان بعدها إن الخطة بتاعته ابتدت تنجح وكل حاجة بتتدمر حرفيا وبتتحول لثقب أسود، والثقب ده بيشد كل حاجة حواليه. وبيحاول سونيل بعدها إنه يثبت نفسه في الأرض بالسيف، وبيفعل جيهان بعدها درع المنع عشان يعزل نفسه هو وسونيل عن المكان. وبالشكل ده جيهان دي كانت الخطة الوحيدة عشان يقدر يستغل إن هو واقف في مكانه وما يقدرش يتحرك، وبنلاقي إن سيد الفضاء موجود جوه الثقب الأسود ولا كأن في أي حاجة. وبيقول له جيهان أنا مش قلت لك إن في ناس قليلة جدا بيقدروا يفهموا الفضاء زيي بالظبط، عشان كده مش شرط تغلبني بنفسك. وبيفهم جيهان إن سيد الفضاء قدر يتحكم في الثقب الأسود نفسه، وبيفهم إن التعويذة اللي بيستخدمها سيد الفضاء هي تعويذة فضاء غير متناهية. وابتدى الثقب الأسود اللي عمله جيهان إن هو يتخلص بالكامل لدرجة إن هو قرب يختفي. وبيقول جيهان إن إحنا مش هنقدر نغلبه بالشكل ده. وبيقول له سوني يا ترى عندك خطة جديدة؟ وبيقول له جيهان عندي خطة بس ما أعتقدش إن جدك هيوافق على اللي هعمله فيك دلوقتي. وبيقول له سوني ما أعتقدش إن إحنا عندنا اختيارات أصلا يا جيهان. وبيظهر إشعار صديقك سوني اللي قد دخل إلى الاتحاد. وبيقرر جيهان يستخدم مهارة التعليم عشان يعلم سوني، وسوني بيقول له أنت هتعلمني إيه بالظبط يا عم؟ وبيظهر له إشعار هل تريد أن يتم تعليمك من قبل أحد أعضاء اتحادك نعم أم لا؟ وبيقول له جيهان هشرح لك كل حاجة بعدين بس وافق بس على الإشعار. وبيوافق سوني لكن بيكون متوتر جدا. وبيقرر جيهان يعلمه مهارة يونهون تايجي الإرادتين. وبيكون سوني المصدوم جدا من المهارة اللي هو هيتعلمها دلوقتي بشكل فوري، وبيشع جسم سوني من كل حتة حرفيا. وبيظهر له إشعار اتحاد التمكين الروحي الجيمبو مع مهارة تايجي الإرادتين. ومن كتر الطاقة اللي بتبقى موجودة في جسم سوني اللي بتتفجر الهدوم كلها بتتقطع من عليه. وبيظهر له إشعار تاني تم اكتساب مهارة تايجي يونهون المناقضة للتمكين الروحي، إعداد الطاقة اللازمة لمهارة تايجي المناقضة للتمكين الروحي. مهارة تايجي يونهو جيمبو المناقضة للتمكين الروحي في حالة تقييم الجسد. تحذير فقدان الوعي أثناء التقييم قد يؤدي للوفاة. وبيكون جلد سوني القاعد يتقطع في كل حتة بسبب الطاقة المتناقضة في جسمه. وبيكون سوني بيغرق في دمه حرفيا لكن كل جروحه بتختفي بسبب تأثير السيف بتاعه. وبيظهر له إشارات جديدة تأثير سيف دين جون تم تفعيله إحياء، تأثير سيف دان تم تفعيله إعادة البناء، تأثير سيف دان تم تفعيله امتصاص الطاقة. لكن العملية مش بتقف لغاية هنا، جسم سوني اللي بكل حتة في جسمه قاعدة تتقطع من جواه. وبيكون سوني في حالة ألم كبيرة جدا كأنه في الجحيم حرفيا. وبيكون جيهان قلقان جدا على سوني وبيكون مش فاهم ايه اللي بيحصل، وبيسأل سوني إذا كان هو كويس ولا لا، لأن هو لما عمل كده مع شون مش حصلهاش حاجة. وبيكون جسم سوني في حالة فوضوية كبيرة جدا. وبيحاول سوني إن هو يضغط على نفسه عشان يستحمل الألم. وبيحاول سوني إن هو يقف بعدها عشان يقاوم الألم بشكل مباشر. وبيحاول إن هو يتحكم في قوته وطاقته الداخلية عشان ما يتناقضوش مع بعض. وبيستخدم السيف عشان يعيد بناء جسمه عشان يستحمل كل الطاقة اللي جواه ديت. وبيأمر السيف إن هو يعيد تشكيل جسمه بالكامل عشان يستحمل كل الطاقة المتناقضة ديت بالكامل. وبنلاقي بعدها إن كل الطاقة اللي في جسم سوني المتناقضة اختفت. وبيكون جسم سوني في حالة قوية جدا ومتطورة قوي. وبيبص بعدها لجيهان وجيهان بيكون مخضوض جدا عليه. وجيهان بيكون مش عارف يبرر له اللي بيحصل له ده أصلا حصل له إزاي. وبيحاول يبعد عنه عشان مش عارف يقول له حاجة حرفيا، لكن سوني مش بيستناه وبيديله على دماغه في وقت واحد. وجيهان بيعمل عبيط وبيقول له بتضربني ليه؟ سوني بيتعصب حتى بيقول له بجد بعد كل اللي حصل لي ده بتسألني متعصب ليه؟ يالا. وبيقول له سوني مش معنى ان انا مش بموت ده مش معناه اني مش بحس بالالم، الموضوع كان مؤلم جدا كاني في الجحيم. لكن سوني بيعدي الموضوع عشان عارف ان جيهان ما كانش قصده. او بيستخدم جيهان بعدها على سوني المبدأ يوان هان. وسوني بيبعد عنه وبيقول له انا كويس واديني اي هدوم من كل الحاجات اللي معاك دي. او بيديله جيهان بدله كاراتيه عشان يلبسها وبيكون شكله غريب جدا. وبيعرفوا جيهان ان الهدوم دي اصل اصحاب المهارات القتاليه فقط. المشهد بعدها لسيد الفضاء. او بيقول كان شيء جميل جدا ان انا اشوف سوني وهو بيتطور بشكل سريع. او بيقول من الصعب ان انا اتواصل معاهم دلوقتي بما ان الثقب الاسود حواليا فلازم الغيه. او بيقول سيد الفضاء ان جيهان قام بالاتحاد مع مهاره سوني للربط مع عرض تايجي باستخدام مقدرات اللاعب، كان ممكن سوني يموت بسبب اللي بيحصل دوت. وبنفهم ان سوني قام بالاتحاد ما بين المهارتين بسبب استخدام سيف دان، كان ممكن طبعا يعمل ده بسبب قوه اللاعب الخاصه بجيهان، لكن السيف ليه تاثيرات خاصه بيه. او بتكون طاقه سوني الداخليه كبيره جدا دلوقتي وكمان التطور اللي حصل في جسمه. وبيعرفنا سوني ان هو دلوقتي قوي كفايه عشان يكون في تصنيف شبه حاكم. وبيكون سوني المصدوم جدا من قدرات جيهان اللي بقى موجود فيها في الوقت الحالي واللي هو عمله فيه. وبيحس ان جيهان موهوب بالفطره. اما بالنسبه لجيهان بيكون مصدوم جدا من اللي حصل في سوني لانه متفاجئ جدا من رد الفعل دوت. وبيحس جيهان ان الموضوع مختلف تماما مش زي اللي حصل مع شيون، واكيد ده حصل لان هو واحد ثلاث قوى مع بعضها جوه سوني. وبيكون جيهان غضبان جدا من نفسه بسبب الضرر اللي حصل لسوني وان سوني كان ممكن يموت بشكل مباشر لولا سيف ده اللي تم اعاده احيائه بيه. او بيحس جيهان ان كل اللي حصل دوت غلطته هو. او بينتهي بينا المشهد بعدها لسيد الفضاء وبيكون الثقب الاسود قرب يختفي. او بيتفاجئ جيهان ان سوني بيقول له ان هو بقى كويس دلوقتي. او بيقول له سوني لو عايز تصلح الغلط اللي انت عملته ده حاول ان انت تخلينا نخلص على ابن الرجايه دوت. او بيحس جيهان بعدها ان الموقف عدى على خير. او بيعرفنا جيهان ان الثقب الاسود هيمشي دلوقتي حالا وبالشكل ده الحاجز برضه هيتفق معاه. او بيقرر ان سوني هو اللي يهاجمه كمان جيهان هيقوم بتخطيطه باي هجوم مباشر. وبتكون هي دي خطتهم في الوقت الحالي. وبينطلق سوني على
لدرجة إنه بيحصل انفجار في المكان اللي كان واقف فيه من كتر السرعة والقوة اللي هو فيها دلوقتي. هو بيستخدم جيهان تعويذة تسريع الوقت، هو بيفعل التعويذة دي بالكامل على سونيا. هو بيركز صياد الفضاء مع سونيا لأن سرعته بقت كبيرة جدا بعد تسريع الوقت اللي عملها جيهان. هو بيكون التسريع اللي حصل لسونيا ده هو تسريع ب 30 ضعف الواقع. هو بيستخدم صياد الفضاء وبعدها تعويذة انتقال. هو بيظهر في المكان فوق سونيا. هو بيقول صياد الفضاء إنه حفظ 7 تعاويذ داخل الجسم دوت، ولو كان يعرف إن ده اللي هيحصل كان يتأهب بشكل أفضل. هو بيفعل التعويذ بتاعته استخدام مجال السحر، استخدام تعويذة التحكم بالمنطقة، استخدام تضخيم السقف. هو بيكون عمل كل ده عشان يوقف تعويذة الانتقال الخاصة بسونيا. هو فعلا سونيا بيكون بيستخدم تعويذة الانتقال الخاصة بالسيف بتاعه عشان يقضي عليه بشكل سريع. وصياد الفضاء بيفعل تعويذة الفضاء الخاصة بالرياح. هو بيحاول سونيا إن هو يتصدى ليها بطاقته بالكامل. وبيكون صياد الفضاء معجب جدا بسونيا رغم إن هو محارب لكنه بيستخدم تعويذة الطيران. وبيفاجئ صياد الفضاء إن التعويذة الخاصة بجيهان اللي بتبطل أي ساحر موجودة جدا حواليه في كل مكان. وبتبتدي تتفاعل بكل قوتها، وبتبطل كمان المجال اللي هو عامله عشان يوقف سونيا عن الهجوم. وبيكون صياد الفضاء ندمان لأن هو حاسس إن القتال من غير أي حلفاء صعب جدا. وبينتقل صياد الفضاء بعيد عن سونيا بسبب الهجوم المباشر اللي حصل عليه. وبيبتدي يفعل التعويذات اللي موجودة في جسمه دلوقتي، وبتنتشر التعويذة في كل حتة بيكون مصدرها وهو كل التعويذات دي تعويذة خوف ورعب. وبيتأثر سونيا جدا بيها، وبتكون مشاعر سونيا أفكاره السلبية بتسيطر عليه إن هو خايف إن جيهان يموت أو يحصل له أي حاجة، وبالشكل ده هو مش هيقدر يحمي صاحبه الوحيد. هو بيكون قلقان مع جيهان جدا بسبب التعويذة اللي انتشرت عليهم هما الاتنين، لكن أول ما بيبص على جيهان بيحس إن هو كويس ومفيش أي تأثير عليه. هو بيفتكر إن جيهان عنده مهارة عقل اللاعب واللي بتحميه من كل حاجة. هو بيجي صوت من ورا سونيا اللي بعده وبيقول له أنت متوقع إن المهارة دي هتفضل تنقذه للأبد؟ هو بيقول الصوت لسونيا أنت فاكر إنها فكرة كويسة إن أنت تقتل أنت وجيهان في المكان الخطر ده؟ أنت ممكن ما تموتش يا سونيا، لكن ما هتعمل إيه بشأنه هو؟ وسونيا بيتعصب جدا وبيقول له صوت إن هو مش مستحيل يسيب جيهان يموت، وإن هو بقى بشكل كبير جدا وبالشكل ده هيقدر يحميه. وبما إنه شخص خالد وما بيموتش فيتطور دايما بسرعة بشكل كبير جدا، وإن سونيا اللي هيستخدم كل الطرق عشان يقدر يحافظ على صديق طفولته الوحيد. هو بيشرح لنا سونيا إن هو داخل المكان ده وعمل كل شيء ده حرفيا عشان يقدر يمتص قوة سيف دان الكاملة ويقدر إن هو يعيد إحياء نفسه من جديد ويفضل أقوى وأقوى، وإن هو مش هيسيب صديقه الوحيد يموت أبدا. هو بيقول له الصوت أنت واثق بجيهان أصلا؟ هو بيقول له سونيا ما تسألش أسئلة غبية وابعد عنه. وبيضحك الصوت جدا وبيقول له فعلا دوت أنا. وبيظهر الصوت ده إن هو شخصية من شخصيات سونيا وبيقول له لازم تحمي صديقك للأبد. وبتتحول الشخصية دي بعدها لظلال وبتندمج مع سونيا وظهر إن الشخصية سيف ده نفسه. وبنكتشف بعدها إن سونيا ابتدى إن هو يتفوق على كل المخاوف اللي موجودة جواه ويتحكم في السيف بشكل كامل. هو بيحس إن هو قادر يسيطر على طاقته الداخلية بشكل كبير جدا وبقى قوي بشكل مستحيل. وبيكون سعيد جدا لأن هو قدر دلوقتي يوصل للمستوى اللي هو عايزه، وإن هو دلوقتي في مستوى شبه حاكم لأنه قدر يتخلص من خوفه بشكل كبير جدا. هو بيحس سونيا إن طاقته العقلية والجسدية في تناغم كامل مع بعض. هو بيستخدم المهارة السرية لسيف جيمبو، أو بتكون دي مهارة من مهارات العقل واللي بيكون اسمها شق السماء، وبالشكل ده بيقدر يقضي بالكامل على سيد الفضاء. وبيكون سيد الفضاء وجيهان مصدومين جدا من اللي بيحصل والتطور العظيم اللي حصل لسونيا. وبيقول له سيد الفضاء مستوى القوة العقلية اللي عندك دلوقتي رائع جدا لدرجة إن هو وصل لمستوى ناس قليلة جدا في الهواء. بيكون سونيا دلوقتي اخترق الفضاء وبيهاجمه تاني. وبيقول له سونيا جه الوقت عشان ننهي الموضوع بالكامل. وبيقول له سيد الفضاء كنت أتمنى إن أفضل معاك وقت أطول من كده، لكن مفيش حاجة هتتم ما دام وصلنا للمرحلة دي دلوقتي. وبيهجم سونيا عليه بسيف دم بكل قوته وسرعته. وبيقسم الهجوم سيد الفضاء لنصين، وبتكون دي مجرد ضربة بيتحكم فيها سيد الفضاء مش جسمه الأساسي. وبينفجر جسم سيد الفضاء بالكامل بسبب إن هو اتقسم نصين. وبينزل سونيا على الأرض وبيقول الحمد لله إن الموضوع انتهى. وبيكون جيهان مبسوط ومتفاجئ جدا من مستوى سونيا الخالي. أما بالنسبة لسونيا بيكون مبسوط جدا إنه يقدر يحمي جيهان. وبيسمع سونيا صوت حد من ورا بيقول إنك تهاجم شخص أعزل، دي حاجة وحشة أوي. وبيكون سيد الفضاء نصه طاير في الهواء. وبيقول سيد الفضاء لو كنت استخدمت القوة اللي أنا استخدمتها في استنزاف كسر الختم ما كانش كل ده حصل. لسه أنا مش هقدر أدعكم بالمستوى الحالي، لكن هنشوف اللي هيحصل دلوقتي. وبيكون جيهان وسونيا مركزين جدا معاه وبيقول لهم إن هو جسمه دلوقتي متضرر مش هيقدر يهاجمه وفي نفس اللحظة مش الختم. وبيقول له سونيا طب أنت عايز إيه دلوقتي ما دام مش هتهاجمنا وفي نفس اللحظة بتكسر الختم؟ وبيقترح عليهم سيد الفضاء إن هم يدردشوا شوية. وبيكون جيهان مش عارف نوايا سيد الفضاء إيه بالظبط. وبيقول سيد الفضاء لسونيا يا سونيا أنا واثق إن أنت عايز تكون تصبح أقوى بسرعة كمان. وبيقول له سونيا لازم تكون أقوى بكتير أوي عشان توصل حتى على الأقل المستوى الأساطيري الألف. وبيكون جيهان أول مرة يسمع مستوى الأساطيري الألف دول. وبيقول له سيد الفضاء يا جيهان لازم تتعلم أكتر عن المصطلحات اللي موجودة في الهوية. وبيشرح سيد الفضاء إن الأساطير الألف دول هم أقوى 1000 شخص موجودين في العالم في الهوية، وإن سيف دان في حد ذاته أسطورة. وبيسأله جيهان إذا كان هو واحد من الأساطير الألف ولا لأ. وبيعترف فعلا سيد الفضاء إن هو واحد منهم. وبيقول لهم إن هو لقبه الحقيقي هو سيد الأبعاد الملتوية. وبيقرر جيهان إن هو يدور على الاسم ده بعدين فيما بعد عشان يجمع عنده أكبر قدر من المعلومات. وبيسأله جيهان ممكن أسألك شوية أسئلة؟ وبيقول له سيد الفضاء ممكن لو كانت أسئلة شخصية مش هجاوب عليها. وبيقول له جيهان في شياطين في الخارج وكمان مخلوقات على الجم، هل أنت استدعيتهم ولا لأ؟ وبيقول له سيد
الفضاء انت فعلا نصف محق، لكن الموضوع ان انا ما كرهتهمش، انا بس استدعيتهم. او بيقول له جان انت بتحاول تعمل ايه بالظبط؟ او بيقول له سيد الفضاء ده سؤال شخصي عشان كده مش هجاوب عليه. او بيقول لهم بحاجه بتصدمهم جدا ان هو مش ورا الهجوم دوت ولا ورا اي حاجه بالظبط. او بيفهم مش اهم من ده ان في واحد من الشخصيات الاساطير الالف تانيه موجوده، وهو السبب ان هو بيستدعي الشياطين حوالين البلاد كلها، وده معناه ان كسر الختم اللي بيحصل هنا وكمان ظهور الشياطين حوالين البلاد موجوده اصلا عشان تغطي على حاجه ثالثه هم بيعملوها. او بيكون مستغرب اكتر ان سيد الفضاء بيديله المعلومات دي بمنتهى السهوله، وصوني وشاهين بيكونوا بيكتموا الضحك حرفيا ان سيد الفضاء بيقول له انا هقول لك بقى احنا اصلا بنجري ورا ايه. او بيقول له سيد الفضاء انت عارف ان احنا عشان نلاقي الشجره المقدسه لازم نسلك طريق مختلفه جدا. او بيكون جواب مصدوم جدا انه جاب سيره الشجره المقدسه. او بيقول له اكيد انت عارف ان احنا لازم نجمع الاسلحه المقدسه الثلاثه عشان نلاقي الشجره، صح؟ او بيقول له جان يعني انت عملت كل ده عشان تلاقي الشجره في الاخر؟ او بيقول له ايوه احنا محتاجين الادوات الثلاثه ديت عشان نقدر ان احنا نلاقي الشجره في المعبد الخيالي الخاص بيها اللي هي بتتحرك باستمرار. او بيحس جان ان هو قاعد يقول اسرار كتيره جدا لكن هو اوكي معاه الدنيا جميله. او بيقول له سيد الفضاء ان المشكله الحقيقيه ان احنا مش لاقيين الادوات السحريه ديت عشان نجمعها مع بعض اصلا، وده لان سيف دم عشيره تشيمبو وكمان الدرع المقدس موجود في عشيره دانو ومش هنقدر عليهم، وان المعمار المقدسه كمان محدش يعرف عنها اي داتا او اي معلومات ممكن تفيدنا. او بالشكل ده حاولنا ان احنا نغير تفكيرنا، بدل ما نلاقي الادوات دي عشان نلاقي الشجره المقدسه قررنا ان احنا نتحكم في البعد المتواجد في الشجره المقدسه اصلا. او بيقول له سوني المستحيل تنجحوا، عشيرة دان وهو عملت كل حاجه اصلا عشان تلاقي البعد ده وما لقيتوش. او بيقول له سيد الفضاء انا عارف طبعا كل دوت ولكن اقدر اعمل اللي هم ما يقدروش يعملوه يا سوني. وجيهان بيفكر ان الشخص دوت هو محترف جدا في الابعاد والفضاء وعشان كده يقدر يعمل اللي محدش يقدر عليه بخصوص الفضاء والابعاد. او بيفهم جيهان ان هو ده الشخص اللي هيقدر يتحكم في البعد الخاص بالشجره المقدسه. او بيقول لهم سيد الفضاء انتوا اكيد عارفين ان الشجره المقدسه هي نوع من انواع اشجار الكون، صح؟ واكيد انتوا عارفين ان في شجره ثانيه اسمها يوغادايرسل واللي هي الخاصه باودين وعشان كده هي مقصوصه بشكل كبير، لكن ده مش معناه ان احنا ما نقدرش نوصل لها. وزي ما انتوا عارفين ان الاشجار الكونيه متصله مع بعضها البعض. وبيقطع جان وبيقول له اكيد انت عندك دلوقتي جزء من الشجره الكونيه وعشان كده تقدر توصل للشجره المقدسه، صح؟ او بيقول له سيد الفضاء انا قلت لك كده حاجات كتيره جدا، دلوقتي اسمح لي بالسؤال اللي هسألك، هل انت يا جان تقدر تستخدم عدد من المهارات مع بعضها البعض؟ وبيجاوبوا جوهان بايوه. او بيكون سيد الفضاء معجب جدا بجيهان لان ده شيء مش طبيعي ابدا. وقبل سيد الفضاء ما يكمل ويقول ان هو موهوب جدا جيهان بيضربه بالصولجان بتاعه. او بيقول له سيد الفضاء بما ان اعصابك مشغوله دلوقتي فاحنا نلتقي بعدين يا جيهان، مع السلامه. وبالشكل ده بيختفي سيد الفضاء بالكامل. وبيقرر جيهان ان هو ياخد القطعه بتاعت الدميه بتاعت سيد الفضاء دي عشان يبحث عنها بعدين. وجيهان بيسال سوني اللي بعدها اذا كانت في مشكله، بيقول له سوني في مشاكل كتير دلوقتي في الوقت الحالي، وده اللي من الشياطين الموجوده بالخارج فكل العشائر موجوده عشان تفرقوا، عشان كده هم بيبحثوا على الشجره دلوقتي وما فيش اي حد بيمنعهم. او بيقول له سوني على الاقل في ثلاثه دلوقتي من الاساطير الالف بيدوروا على الشجره. وبيقول له جيهان اشمعنى ثلاثه؟ او بيقول له سوني الواحد كان موجود معانا هنا اللي هو سيد الفضاء في مملكه سيلا، والتاني كان بيستدعي الحلقوم بالكامل وهو والشياطين عشان يأخر الناس، واكيد واحد تالت عشان يبحث عن الشجره المقدسه. او بيقول له سوني اكيد معظمهم مرتبط بالمنظمه الاقوى التابعه للبوابه التسعه. او بيقول له سوني ان هم اكيد في نفس المستوى اللي موجود فيه سيد سونجوان. وبيكون جيهان مصدوم جدا من كميه القوه اللي موجوده فيها الناس ديت. بس لغايه هنا بينتهي الجزء بتاع النهارده، وما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وشكرا جدا لكل اللي دعموني.